أبوي وأبوك إذا قعدوا في عزا، مش في عرس، في عزا، ولف يحكي له نكتة، بالضرورة تكون يا سكس يا دين يا سياسة. النكتة السياسية لما كانت تطلع كانت ما هي هذه وسيلة اعتراض على اللي بصير، بس السلطة بتفكر إنها كانت بالنسبة إلها أنا لقطة، يعني هي كانت تتلمع حالها فيه. الإبادة كحالة هي مستمرة، مش رح توقف. يعني لو وقفت الحرب اليوم في ناس بدها تتعامل معها كحدث له تاريخ انتهاء، يعني اصبر لآخر الشهر. ترش تشوف إشي جد، إذا بتشوفه جد خلص فرطت، أنت مش كوميديان منيح. يعني أسهل إشي وأسخف إشي هو الكوميديا اللي بتعملها، كيف بدك تشوفها جد؟ يعني غسان كنفاني لما مزح وهو غسان كنفاني كان يكتب اسم مستعار. هل أنا اللي بعمله يعني هو كباريه؟ مش كباريه، هو فن. بتحترمه ولا بتحترمه؟ زياد رحباني عمل كل الليجاسي تبعته في الحرب. التنكيت إذا بده يكون عن جد مستفز وذكي وبوصل لمحل أو بعبي راسك، بلاش يوصل لمحل، بس تقول أوف والله حلوة هي، كيف فكر فيها؟ بده يقرب على هدول. أنا بعمل هاي الفقرة هلأ تحت تهديد السلاح، يعني مش مقتنع فيها، بس هيك بده البقاوي. لقد أتممت قبل قليل تسجيل حلقة تقارب. انبسطنا، استرخيت، حكيت كتير أشياء ما توقعتش أحكيها. كل ضيوفك هيك بيحكوا، توقعتش أحكيها. إيه، فيش حدا بتوقع يحكي ساعتين يعني. اسمع أنت بتضلك دو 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 دو. اتفضلوا احضروها، يعني بدلاش يضيع تعبنا على الفاضي. انصلبت صابني شو اسمه سياتيكا. أهلا وسهلا فيكم في بودكاست تقارب. شكرا. عجبك هيك بدك؟ يلا تفضل، هيني عملتها. أهلا وسهلا علاء. أهلا فيك. بدينا هيك. بعدين ليش حبيت اسطنبول هاي المرة؟ ليش حبيت لما قعدتش فيها؟ لأنه آه ليه ليش؟ حبيتها هاي المرة بالذات؟ شو شفت اشي مختلف عن الحواري المرات السابقة؟ كنت يعني المرتين اللي جيت كنت سريع ترانزيت اجي على على المنطقة السياحية. عادة المناطق السياحية بحبهاش كتير، يكون فيها ضغط. هاي المرة لفينا بالحواري أحلى، دائما الحواري أحن. وفي شغلة تانية؟ تعرف إيه لازم يكون في شغلتين لكل سؤال. شغلتين. ايش الشغلة التانية؟ مش عارف، أنا جيت معصب أصلا من تعامل الأتراك مش لطيف. الناس هلا من قبل خلص لا بديش نحكي على الأتراك، احنا عندهم كل اللي هي التجربة السياحية. التجربة السياحية صايرة يعني مش عارف، تعاطفت مع شو اسمه، خلص هذا بلاش. وكان الله بالسر عليما. علاء، اليوم عندك عرض. اها صح، اليوم عندي عرض. أنا شفت عروض لإلك، أو كنت معك هيك بكواليس بمرحلة ما مبكرة، وكان في توتر بصير معك قبل العرض. هسه هيك شايفك رايق هادي. هلا لسه ما استنى شوي، بلش التوتر؟ فلنا كمان كم ساعة طب هذا مش له علاقة بالعلاقة مع الجمهور ولا بشخصيتك؟ هلا شخصيتي واحد. أنا كتير بخاف من الظهور إنه قدام الناس أو أحكي قدام الناس، هذا عشان يعني غريب، بس عندي إياه. يعني الناس مش مقنع إنه هذا شغلي وأنا هيك، بس هو أنا هيك. أنا بحبش أكون الضوء علي، بحبش أحكي بمكان عام. بخاف يعني جديا، بخاف، عندي فوبيا. فهذا بيأثر. والشغلة الثانية إنه الشغل اللي بنعمله بموت خوف. يعني إنك تعمل ستاند اب كوميدي، توقف لحالك مسؤول على المسرح ساعة ومش بدك تحكي، بس بدك تضحك والناس بتختلف. بس طبعا التوتر بيختلف من مرحلة لمرحلة بالعرض. يعني العرض الجديد لما يكون جديد بكون مرعب أكتر، بكون يومين قبله خايف. لما بكون المادة صارت مجربة ومتأكد إنها شغالة بصير مثلا ساعتين قبل العرض، حسب كمان المدينة، حسب الجمهور. بس ما بيروح. إذا بيروح شوف شغلة تانية. لازم يكون موجود. بتخيل يعني بتكون يعني إذا تخيل أنت طالع قدام 200 واحد ولا 300 واحد ولا 500 واحد، بدك تضحكهم ومش متوتر. مين أنت يعني أصلا؟ مم. يعني يمكن بحسوها فيك، بتصير بتضحكش، بتصير يعني. هذا نفسه اللي موجود عند المذيعين أو المذيعات أو مقدمي الأخبار في الإعلام في بدايات مشوارهم، اللي هي الرهبة من الكاميرا. ما بعرف، بس أنا بعرف إنه كل يعني معظم الفنانين اللي بيقدموا إشي يعني آه، آه،
بخافوا، معظمهم يعني أسامي الكبيرة بتخاف، يعني مش إنه عشان يعني الموضوع مش مرتبط في إنك أنت واثق من حالك والّا مش واثق من حالك، بخاف. اللي بيقدّم اللي بيطلع قدّام الناس المفروض يخاف، مصيبة إذا بيخافش. ونفس الإشي في المقابلات بكون؟ لأ، في ناس أريح لها إشي من إشي، يعني أنا أنت بقى تجربتك. حسب أنت ووين نقطة قوتك. في ناس قدّام الكاميرا كتير مناح، في ناس زيي قدّام الكاميرا كتير عاطلين، بيتوتروا، بيخربطوا بالحكي، بالمسرح بيحسّوا أريح. بترتاح بالمسرح قدّام 600 بشكل مباشر أكتر من إنك آه، تكون قدّام الكاميرا. كتير. ليه؟ ما بعرف. من أول هيك؟ بس بالمزح، إذا بدي أحكي جد باتكركب. وإذا بدي أرجع لقبل كل عوالم المسرح وكل عوالم الإعلام، أنتِ بعلاقتك مع الناس أو بالمساحات العامة كان فيها هذا التوتر أو القلق أو الإرباك؟ ما كنت أطلع في إشي. ما كنتش تطلع أنا بشي. كنت أعمل فيديو لحالي أنا والتليفون وأنزّله على فيسبوك، بس ما كنتش أعمل إشي يعني عام أطلع قدّام الناس. بس هي كمان الفكرة إذا بافكّر فيها هلأ، لإنه المسرح بينمحى، يعني شو ما يصير بيروح. هلأ شو ما أحكي بده يتسجّل، وبدّك بكرة تحطّه، وبعده بدي أرجع أشوفه، وبعده بدي أرجع أشوفه، بدي أشوف وين غلطت وين. في المسرح خلص مرّقت، يعني ضحكوا، اللي فهم، فهم، ما فهمش، ما فهمش، الزعل، زعل، وخلص راحت القصّة. بتقارب إحنا بنترك الضيف يعرّف نفسه كما يحب. ف يا إلهي طَب ما قُل لي، ما إحنا قاعدين صرنا من امبارح، قُل لي رح يجيك هيك سؤال. فبعيدًا عن كل التعريفات الموجودة على جوجل وبعيدًا عن كل شيء فعليًا الصحفيين بيجتهدوا يعرفوك فيه، فقُل لي كيف بتحب تعرّف حالك؟ علاء أبو دياب من القدس، أب لطفلين. هاي جديدة لسه تحكيها. آآ آآ درست في جامعة بيت لحم. آآ باحبّه كلمة ساخر صح؟ أحلى من comedian. إمم. comedian. باشتغل comedian. باعمل stand up comedy. خلص بعرفش لازم أحكي أشياء هذا تانية. البايو على LinkedIn. صار فيش. هيك النمط على إيش LinkedIn. لازم أعطينا details إيش تعال أنت نرجع من ما أنت الأول. بتعرفني منيح، اقترح علي. كل واحدة تحتها في 5 تفاصيل. زي يعني أنا علاء أبو دياب، آه. بعدين في النشأة اللي في القدس عم تحكي لي عنها. شو هذا أحكي لك عن حياتي، أنت طبعًا قُل بدك تحكي عرّف عن لنا. حالك. شو actually أنا ولدت بالكويت. أنا من الناس اللي رجعت من الكويت يعني، بس قعدت فترة بالكويت، بعدين قعدنا فترة بالقدس، بعدين رجعنا على الكويت، بعدين رجعنا على القدس نهائيًا. فيعني بأول 6، 7 سنين من حياتي كنت 4 سنين منهم مش بالقدس، بس ما كنتش واعي لهم يعني، بس فكل وعيي اتشكّل بالقدس. يعني الأشياء اللي متذكّرها هي بالقدس، ما كنتش متذكّر إشي قبل يعني. فدرست في القدس بمدارس الحكومة، مدرسة سلوان، دكور سلوان الإعدادية. بعديها درست في جامعة بيت لحم. و إيش كمان أشياء، ما مارستش رياضة ولا نوع رياضة. عيلتك عيلة مسيسة؟ بعيلتي الصغيرة لأ، يعني أمي وأبوي لأ، بس بقية العيلة جدًا يعني كتير. و وانخراطك أو احتكاكك بالنقاشات العامة وبالسياسة جاي من تجربتك الشخصية والّا تأثُّرًا؟ هلأ فيش حدا بفترتنا كان بالداخل، بداخل يعني فلسطين ما كانش مسيّس. يعني إحنا طفولتنا كانت الانتفاضة الأولى، مراهقتنا كانت أوسلو، وشبابنا كان الانتفاضة التانية. وأنا ربيت في راس العمود، سلوان. سلوان هي مكان يعني من حواري القدس اللي كتير مسيسة، يعني من كل الفصائل. بكل الفصائل إلهم مناضلين كبار وشهداء كبار. أبو داود عودة من القدس، مراغة، فتح انتفاضة، سوري من سلوان، عودة من سلوان. أبو داود الله يرحمه. آه، خلايا بكل الفصائل من سلوان. كل وقت كانت سلوان هي مكان فاعل ونشاط وحكي ونقاش سياسي وكل الوقت الناس تعرف فصائلها يعني. مش يعني ما كانش فيه اهتمامات تانية وأنا اخترت هون.
يعني ما كانش في مجموعة من الشباب الحارة مهتمين مثلًا بهوكي الجليد، وأنا قُلت لهم لأ أنا بدي إمم. أهتم بالسياسة، كان الجو العام هيك كلنا هيك. طب وسلوان لحدا ما بيعرف، أنا ما وصلتهاش ولا مرّة، بس إذا بدك تحكيها لإلي تعرّفني عليها أو تعرّفها لناس ما وصلتها أو ما وصلت البلد. سلوان هي من قرى القدس، بس هي البيت يعني أول بيت في سلوان على السور، على سور القدس بالضبط، والمَي اللي بتشربها القدس هي من عين سلوان، يعني هي سبب وجود القدس في مكانها هو عين سلوان. بس لمّا سكّروا السور، اللي داخل السور سكنوا داخل السور هم مدنيين مهنهم التجارة والصناعة وكذا، واللي برّا السور فلاحين بالضرورة، فإحنا بنُعد فلاحين القدس. إمم. بس لقُربها الشديد ولإنها فيها مَي ففيها كتير سُكّان، ففي شغلات بالقرية مش موجودة من سمات القرية بسلوان، يعني القرية عيلتين، إحنا 5000 عيلة، آآ العدد كتير كبير. هلأ لمّا أجا الاحتلال و وكبرت المدينة قسّمها أحياء، فقام خلّى مركز سلوان هو سلوان بالاسم كعنوان، إمم. وباقي مناطق سلوان أعطاها يعني صارت وكأنها منطقة لحالها، فراس العمود، ثوري، واد قدوم، الشياح، هاي كلها سلوان، إمم. هاي إمم. منطقة واحدة، فيش حدا راس عمودي، في فيش وين أنت والله شياحي، هدول سلاونة، امتداد كبير، فصارت جزء من المدينة. بطّلت يعني ما عندنا سمات يعني ما بنعرفش نزرع حبتين بندورة، بس آآ سلوان هي جزء لا يتجزأ من القدس برّا السور ومختلطة، قُلت لك لإنه ما عندهاش سمات القرية، الغُرب سهل يسكنوها، فكل حدا أجى على القدس سكن بسلوان بأريحية، فاليوم عائلات مش من سلوان إحنا بنعتبرها من صلب القرية ومن صلب سلوان ومن صلب الحارة. من محل تاني كمان بتسمع كتير أوصاف، هلّأ أنت يعني بمحل الجمهور بيختار كيف يعرفك، والصحفيين برضه بيختاروا كيف يعرفوك ويحكوا قصتك، بس في أوصاف يمكن أو مسميات بتحبّش تنحكى عنّك أو توصف عنّك، فكيف بتحبّش الناس تعرفك أو بتفضّلش الناس تعرفك؟ ناشط، باحسّها تقيلة هي، ناشط لمّا تكون حارة الدنيا وبتحرّك مجموعات وبتقيم لي قيامة، أمّا بتكتب لي post على فيسبوك ناشط، يعني أنت مش قادر تقوم تجيب مَي، يعني ناشط سياسي، comedian وناشط في عندنا هيك قِلّة احترام شوي للفن، في فنانين بيحبّوش يكون بس بيقدّم شغلة، يعني بيقول لك مغني وكذا، إنه مثلًا comedian وناشط، كإنه عقب بس، تلاقي أكاديمي ضابط إيقاع. إنه بيكتفيش بtitle. لأ، لإنه باحس إنه قليلة، يعني عيب إنه هلأ هو عمرك شُفت مهندس مهندس، إمم. خلاص محترم مهنته مبسوط فيها. هلأ بتحس إنه أنا مغني بس انتبهوا أنا معي شهادة، أنا مغني بس فأنا comedian بس أنا comedian مبسوط كتير، يعني قد إيه إلك هيك بتعرّف حالك بثقة أنا comedian؟ من وقت ما صارت هي دخلي، يعني هي مهنتي، بطّلت إشي باعمله تسلية، لمّا صارت مهنتي أنا comedian. قبلها شو كانت كمحاسب، شو بدّك نقي أنو أحلى. قبلها شو كنت تعرّف؟ محاسب، محاسب كنتش أعرّف، كنت آه. أول موظف لإنّي باكره شو باعمل، هلّأ مبسوط فيه، مش راح أقول لك أنا يعني comedian وحاصل على شهادة كذا في إدارة الأعمال والمحل، comedian بالعكس يعني كم حدا comedian شي فخور فيه مبسوط. بس هذا مش إشي سائد، يعني هذا مش كار سائد عندنا في البلد، صح؟ طبعًا شكار سائد فلسطينية إحنا، شو يعني يعني؟ يعني من وقت ما وعينا وإحنا في مشاكل، يعني المزح مش راح يكون يعني المهنة الأكثر انتشارًا يعني، يعني حتى باتذكّر كان في وقت لازم نكون جادّيين، إحنا يعني لازم نكون جادّيين، فكوميديان وفلسطيني شوي ما بيركبوش يعني، يعني غسان كنفاني لمّا مزح وهو غسان كنفاني كان يكتب اسم مستعار، يكتب فارس مشان ينكت بدون ما.
بس أظن بحالته لإنه كان بيتعارض مع صورة تانية هو بانيها. طبعًا فلسطيني وقائد، أكيد بده يمزح. آه. بس هو من أهم comedians العالم يعني ساخر رهيب. إذا بيقرأ فارس بيبهرك، فتح عينك عشان سخري أصلًا. وهو بيتمسخر على كُتب وبيتنمر على على كُتّاب. رهيب الكتاب، بس فلسطيني أنت. علاء، نشأتك ب ب بنشأة كل حدا بفلسطين في حادثة عاشها أو شهد حدا بيعيشها سواء جوا فلسطين أو برا، بتغير العلاقة مع فلسطين من علاقة رومانسية رمزية عاطفية لشيء بصير يعني متداخل بكل حياتك وأنت مشتبك فيه. صعب السؤال هيك ما يعني. بدي أرجعك، ما هو طبعا لأ مش فاهم، مش إنه صعب إنه عميق، لأ. فهمتوش؟ يعني صيغه، أعد صياغة السؤال. هاد صياغة السؤال في حياة كل حدا آه، فلسطيني، أو خليني أقول لك هيك أبرر لك السؤال أصلا آه، بالأساس. الناس بتقول إحنا أو إحنا اعتدنا نقول بنولد على حب فلسطين أو على علاقة مع فلسطين، بس لما تيجي تفحص مع كل ضيف في تقارب بتلاقي في قصة اللي كانت قصة محورية أو لحظة مفصلية بالعلاقة مع فلسطين. ممكن تكون أنت علاقتك مع حنظلة علاقة رومانسية أو رمزية، أو علاقتك مع فلسطين أغنية وكوفية وكذا، بعدين في حدث كبير أو إشي خاص أنت عشته غير علاقتك معها لمساحة أكتر احتكاك وأكتر اشتباك أكتر انخراط بالسياسة. فبارجعك يمكن للذاكرة الأولى. بالسياسة فعليًا الحدث الأهم بجيلنا إحنا، آآ يعني أول حدث سياسي حقيقي وعيت له كان أوسلو. كان صدمة، كناش فاهمين كيف فجأة الجندي وقّف يحكي معنا ما المفروض إحنا داقين في بعض. إمم. ضد أوسلو مع أوسلو، وتشوف أوسلو عم بياخد محله. الحدث التاني الأهم زي كل ولاد جيلي كان الانتفاضة التانية 28/9. كنا أولاد في الجامعة مبسوطين حالنا سنة أولى، إيه يلا دخلنا شباب وصبايا وحياة جامعية. جامعة بيت لحم قبل ما أفوت بسنة كانوا جايبين حكيم اللي بيغني. أنتِ إمتى فتت؟ 2000. اللي هي أنتِ بتحكي 97، 98، 9 حكيم لف الضفة كلها ما وقتها. هو حكيم مو قبل هاني بسنة، شاكر صح. إحنا كان شهر زمان. بعدين تولع الانتفاضة، كانت إشي مهيب. حدث هيك بتسقط كل الدنيا قدامك، فبتنقلب حياتك من يوم. انقلبت زي كل يعني يعني مش حدث فردي يعني كل. الصور اللي بتتذكرها من أوسلو، صور سلبية والّا إيجابية بالبداية؟ لا أنا كنت في حارة يسار. مش بقول لك الحواري كانت آه. تتقسم حارة، يعني مش إنه آه. إنه فكان الكل زعلان ومقهور يعني كان نكسة. فما كانش حد مبسوط، كان لأ سلبي جدًا كان. وأنتِ فعليًا إذا بتقول لي كمان على الانتفاضة التانية، فأنت نشطت أو احتكيت بالمساحات العامة من سنين مبكرة. طبعًا كلنا. فيش بتقدرش كنت توقف على جهة. كانتش زي هلأ عسكر بس. هلأ يعني في عسكر في مش عسكر. زمان كل كان يتدخل. في طلاب وفي حركات اجتماعية وفي عسكر. طبعًا ما هي الانتفاضة التانية انتفاضة عسكر يعني. يا أخي ليه وقتها كان بتعرف هذا نفس الحكي إحنا سمعناه على الانتفاضة الأولى، على فكرة إنه كانت قطاعات واسعة من الناس مشاركة. بس هسا وأنت قاعد بتحكي عم بتذكر إنه الانتفاضة الثانية كمان هيك، إنه أنت بتلاقي حالك فاعل أو شغال في شيء ما ولا بقصة ما ولا محتك ولا متفاعل ولا كذا، إنه مش إشي اختياري أو مش طبعًا. إشي إنك أنت في دور واحد أو دورين. إذا بتشاركش أنت زي اللي بيهتمش بالكلاسيكو يعني. إنه اللي بيحضروش الكلاسيكو في وقت ميسي رونالدو. هذا ما يعني ما له إشي. قاعد برّا المجتمع لحاله. كل الدنيا في هذا الموضوع كانت. ومن وقتها ضليت. لا فيش حدا ضل بفكّر. يعني ضل كم حدا هدول يعني الثابتون على أنت يعني. ليه كل شي بتاخده للعموميات بتعممه؟ كل ما أسألك أريح مش لك؟ عارف يمكن. ما فيش بقى لأ طبعًا ضليتش خلّصت جامعة زي هالناس يعني. وبعدين انتهيت بالشغل وبعدين
هلأ بضل عندك اهتمام، بس إنك تضلك فاعل لأ. أي سنين اللي أنتِ بعدتِ شوي، ما بعد الانتفاضة التانية؟ هي بعد 2006 وهدوء وهيك كلّه ما هي بتصير فترات موجات طلعات ونزلات يعني. فالأغلب ليش الأغلب؟ أنا بعد 2006 2007 خلص يعني بعرفش هي إمم. مراهقة والّا هي هدية البلد والّا يعني هو الإنسان بس يكبر بتصير التزاماته التانية أصغر بيكون أكتر عنفًا وأكتر بتكون أعنف وبتكون دمك حامي وبكون معك وقت وبكون ما عندك بعرفش إذا هي يعني يمكن مع بعض، يمكن صدفت هي وهي إجوا بنفس الوقت. أنا كنت امبارح قاعد بافكّر بدي أحكي معك اليوم، بس لإنه إجاني شعور إنه الانتفاضة التانية نهايتها كانت صعبة، يعني بمعنى بنعرفش شو أنت نهايتها، عملت fade out طوّلت. هي، إيه؟ عملت fade out ما خلصتش عملت قطع. ما خلصت مش قطع. زي أوسلو هاديك خلصت بتحس حتى الأولى. البعض بيحكوا لمّا بيحكوا عن الانتفاضة الأولى بيقولوا إنه فعليًا الانتفاضة الأولى إجا جابت أوسلو. الانتفاضة التانية فعليًا إنه إحنا ما بنعرف وين خلصت. بعدين حتى لمّا تيجي تفكّر البعض بيكتب إنه الانتفاضة التانية خلصت بالاجتياح مثلًا 2002 لا يا 2003 زلمة لا شو. مثلًا يعني. فأنت بتصير تقول أوكي وال4 سنين هدول شو كانوا لا، بحياتنا، لا، شو كنا لا، لا، نعمل لا، يعني؟ لأ بقى شو انتفاضة عزها كانت الاجتياح، الاجتياح هذا الpeak تبع لأ بس هي خلصت هيك شوي، شوي وهدي العمل السياسي في كل البلد، وبلشت فترة شغل وفترة كمان رجع الاقتصاد يتحرك وكمان شباب كتير وقتها كانوا يقدموا على فيز ويطلعوا على أوروبا. باتذكّر أنا من محيطي في طول كرم كان في هذه الموضة، فكرة إنه اطلع وهاجر أو ابني مسار برّا. مش كتير ناس اتوفّقت بس كان في بداياتها. عشان حسيت فترة يعني انفجار اقتصادي ورجعت الدنيا تشتغل، الكل بالعكس كان يشتغل جوا ونروح ونيجي. بس هي هيك صار يعني زي معظم الناس. وضليتك إمتى رجعت؟ إلا إذا شو بدي أقول لكل فكرة الاحتكاك بالمساحات العامة يعني. ما لا مرة بتبطل تحتك بالمساحات العامة إذا أنت جزء من يعني إذا أنت حدا بيهتم وبيناقش وبيحكي وكذا بضله هي نعم نعمل هلا مسألة نحكي هلا في مساحة عامة بعد بس باظن 20 سنة. مستوى الاحتكاك اللي أنت بنيته بآخر سنتين 3 تحديدًا يعني إشي كتير متقدّم. يعني عندك السوشيال مساحات ميديا تأثير. خدمتك رجعتك السوشيال ميديا والناس الخطاب كان يعني لما أنا بحكي سياسة على فيسبوك مثلا بطريقة ساخرة الناس بتسمعك أكتر فصارت الناس تركز شو بقول أكتر مش لأنه أهم يعني لأنه بضحك مرات ومع قلة جدوى اللي بنحكى يعني فيش عن جد حراك سياسي حقيقي على الأرض. طبعا بحكيش عن العمل العسكري بحكي في الضفة تحديدا عشان نكون دقيقين. في الضفة تفككت هاي البنى يعني السلطة لاحقت كل إشي في تنظيم معين لاحقته نقابة الفنانين فكتها فيش إشي يعني مش عم تسمح للناس تكون لها تجمع معين فالنقاشات اليوم مش عن جد نقاشات يعني حقيقية سياسية مش عارف شو. في شباب بتقاتل هدول هم الفعل الحقيقي الكبير بس إنه النقاش تبع زمان والهاي مش عم بتشوفه مش بتشوفوش. يعني أنا بلاحظ هلأ بشوف لما بدهم يهاجموا مثلا بالفترة هاي في الحرب حتى بالإعلام جماعة السلطة لا كم حدا مثلا جاي بيهاجمني أنا ساكت من 7 أكتوبر تقريبا بس فيش أهداف فيش بنك أهداف عنده بدور بالقديم فيش إشي فيش إشي فيش حكي فيش حكي بيصير حكي في إشي بيصير بس فيش حكي بيصير. بس أنا باعتقد إنه حتى هاي فكرة مش بيرجع للملفات القديمة، هو بالنسبة له في مساحة تأثير علاء بناها. بده طوال الوقت كان في باشعر إنه في محاولات لازم ننهيها. يا عمي بس هو ما عنده هلا انت بتحكي ما بعد يعني شو كان عندي والله زمان ابصر مين بحكي قبل 7 اكتوبر اليوم ايه المفروض يكون في ناس اليوم عنده ناس هو ضده هو معه هذا معه هذا ضد وينه. إمم. طب علاء تعال نرجع للنقطة اللي أنت قُلتها ما فيش كوميديان بفلسطين، لإنه يعني أو كل فكرة النشاط أو في الindustry بلاش يزعلوا الترفيهي. الناس في كوميديان فلسطين في كوميديانز ولذيذين ولطيفين فيش منهم بس لا نناقش مهني وكار يعني. المهنة وكار في 2 3 آه. عشان يعني بس لا في بلاتفورمز تسمح لا في كوميدي كلابس تطلع ناس
يعني أنا اليوم لو ما صدفت عرفتني الناس على فيسبوك ورُحت صرت أفتح مسرح يتعبّى، كان ما باقدر أعيش من ورا هاي الشغلة. إذا بدك تربّي جمهور زي ما بيربّوا بالبلاد التانية بشكل طبيعي ويعرفوك 10 ال10 يحكوا ل10 ييجوا العرض الجاي 20، 20 وبعد 5، 6 سنين هذا بفلسطين أصلًا ما في محل توقّف وتعرض ل10. ما في هذا الحكي، فيش بلاتفورم، فيش تلفزيونات، فيش إنتاج تلفزيوني، فيش حدا يتبناك ولا يدفع لك ولا يطور هاي المهنة. فبالتالي يعني اللي بيطلع بيكون يعني زي ما لو طلع عندك لعيب فوتبول. إذا طلع عندك لعيب فوتبول منيح يعني لأنه أبوه اهتم فيه نفرض، بس هذا ما عندناش إحنا نوادي عم تطلع لعيبة فوتبول. فيش مصنع، إمم. فيش مصنع، في حالة فردية بتزبط، حالة فردية 2 3 بس فيش مصنع. طب بدي أرجع للظرف اللي أصلًا كمان بيساعدش إنّك أنت يعني غير قضية إنه فيش فيش رعاة، فيش داعمين، فيش ناس فيش مسارح أو فيش هذه الثقافة اللي موجودة على مستوى عام. بس توضيح عشان الداعمين مش شي مش مصاري. فاهم. هي إنه مجتمع بيدعم الموضوع. يعني مجتمع بيروح بيسهر يوم التلاتة بيقول هات نروح على هذه القهوة ونسمع. لا، لا فاهم إشي زي إنه ما في مسارح، يعني فيش فيش بيئة يعني تحضنك. بس الواحد يسافر برّا البلد بيعرف إنه في مسرحيات عم بتكون، يعني فيش في بيئة تحضنك. مفهوم، مفهوم هذا الإشي، بس باقصد بحالة الكوميديا تحديدًا باشوف أو كيف أنت حتى قبل شوي قُلت إنه ممكن يكون فيها تعارض مع المساحة العامة اللي إحنا بنعيشها. طبعًا هذا بمنطق فهمنا للأمور، بمعنى إنه إحنا غالبية وقتنا حداد أصلًا، غالبية وقتنا بحروب، غالبية وقتنا بطُوَش فعليًا. فأنتِ في كار بنيته أصلًا يعني بالآخر موديك لمحل اللي الناس اللي فاتحة محل حلو مش عارفة تسوّق لمحلها أو مش عارفة بدها تفتحه. المشاريع الصغيرة مش عارفة تعلن أو مش عارفة خايفة تعلن حتى. مفهوم الحداد مش واضح لنا، فأنت مختار إشي أو لقيت حالك في شي كتير مركب. صح. وكل ما تجرب تطلع بصير إشي. يعني بتطلع أنا على جنسيات تانية، زملاء اللي بجنسيات تانية حياتهم كتير أسهل، كتير أسهل. إنه في هذا الشغل شاءت الأقدار إنه يكون هذا الشغل اللي بعمله. آه، إنه أنا فلسطيني وبعمل هذا الشغل وبحاول كل وقت إني ما أعمله كفلسطيني. يعني كمان إنه يا عمي أنا بعمل ستاند اب كوميدي منيح بغض النظر شو جنسيتي، وبحكي بمواضيع تانية مش عن يعني اللي حضر بيعرف إنه في أول عرضين عملتهم تقريبا يعني فيهم سياسة بالحد الأدنى. يعني مش قاعد ببني الكارير على إني فلسطيني. بحاول إني أقدر أفوت وأنافس الكوميديانز العرب وعم تزبط يعني شوي شوي. بس لما بيصير إشي في البلد زي ما بيصير معنا كلنا، زي ما كل المهن بتتأثر، بنتأثر وبوقف الشغل وبتطلع عليها. في ناس بتنقصف محلاتهم، وفي ناس بيستوردوا بضاعة وبيخلص موسمها وكل الناس بتتضرر بالآخر. وهذا نصيبك يعني بتقدرش. يعني بالذات بعد اللي صار ب7 أكتوبر صار الواحد يشعر إنه الشكوى يعني رفاهية الشكوى طلع لكش تشكي. يعني عندك سقف، ابنك عايش، خلاص مش مهم ولا إيش تاني بصير مهم. ف- بعد 7 أكتوبر قد إيه قعدت لحسيت إنه بدي أرجع أعمل يعني أو أجبرت حالك ترجع تعمل عروض؟ أنا من بعد يعني بالفترة الأولى اللي صار ما عمره صار. يعني تعطل مخنا، يعني تعطل. لا كنا قادرين ناكل ولا قادرين نشرب ولا قادرين نتنفس. كنا نمشي كأنه حدا على ظهرك يعني عشان تتحرك ولا تلبس ابنك ولا تعمل. ما حد عمرنا ما صار فينا اللي صار هذا. يعني إشي أو يمكن صار بالنكبة بس ما وعيناهوش، بس إنك تشوفه لايف يعني. بعدين بس بلشنا شوي يعني حتى تواصل ما كنا نحكي مع بعض. ناس ما كانت تحكي مع بعض، بلشنا نحكي مع بعض وبلشنا آه، نستوعب أكتر شو بصير. صار حتى في المكالمات وفي النقاشات صارت الناس اللي من غزة واللي من برا غزة هي تحكي لك نكتة أو تحكي لك إشي ساخر على اللي بصير في مواضيع مختلفة. وهون بديت أحس إنه طب هاي المواضيع هاي لازم تتأرشف.
هي جزء من كل اللي بيصير، زي ما بنأرشف الإغاثة و و وأكتر يعني أشياء ساخرة سمعتها اللي يعني كانت من ناس من غزة، فأنا بس يعني رتّبتها بطريقةٍ ما وأعطيتها أكتر يعني حطيتها في قالب صح، وصار عندي زي ربع ساعة بيحكوا عن مواقف ألمانيا بالحرب، عن آآ هيك مجموعة أشياء، و وصار عندي هاي الديليما تبعة هل أنا اللي باعمله يعني هو يعني كباريه؟ يعني مش كباريه عشان يعني هو فن، بتحترموه والّا بتحترموش؟ زياد رحباني عمل كل الlegacy تبعته في الحرب، في الحرب الأهلية، ما يعني ما عملهاش، ما كانتش الأمور ماشية كلش تمام، كانت توقّف الحرب لمّا يطلع برنامجه، يقعدوا يسمعوه الكل. قررت إنه أنا بدي أكون فاعل، بدي أتدخّل، بدي أأرشف هاي المواد، و وبعديها تروح تتسجّل وخلص تنحط، مش مهم شو بصير فيها. ف كان الخيار لندن، اللي هو كمان صديقنا خالد زيادة، آآ هو مؤسسة مرسم بلندن، من أهم مؤسسات إذا مش أهم مؤسسة إنتاج فني في أوروبا، وهو من غزة وأهله بغزة، فقال لي يعني لازم نعمل هذا العرض، فاتفقنا وعملنا عرض، شو كانت وجهة نظره؟ وكان كتير بدنا ليه؟ نأرشف ما هو أنت، هو بعد ما أنت شاركته يعني شو هو اللي حضّرت حكى أو لي شو على فكرة ضفت؟ مش فبدك ترجع فاعل، ما أنت بتسحل حالك، هلأ يا أنت اللي بتعمله كان إشي مش محترم بدك تضلّك تفكّر إنه مش محترم، يا إمّا لأ هو أنا إشي محترم هذا فن، أنا مش قاعد بانكّت جُحا راح وجُحا إجا، إحنا عم نعمل يعني آآ فن ساخر محترم، آآ محترم مش يعني بالمفهوم طب فيش فن مش محترم، بس إشي أنا باحترمه على الأقل، باحترم شو باعمل، و وهو مش entertainment بالمفهوم تبع آآ فقّاشات يعني، فقررنا وعملنا وأجوا الناس، كان صغير يعني، و وكمان جزء أنا باضل أحكي إنه غزة بس يعني لإنه أنت بتصير قد ما تقول إنه إحنا كلنا فلسطينية، بس لمّا بيكون واحد أهله جوا، أنت أهلك من جوا، بتحس إنه هو اللي بيعطيك شرعية، هو اللي بيقول هذا تمام، هذا مش تمام. في ناس بتختلف على هاي النقطة، بس أنا باشعر إنه يعني بيهمني كتير أسمع رأي هذا البني آدم يقول لي أنا جيت كان منيح، شكرًا إنك عملت هيك. بيهدّيني، حتى لو أنا مقتنع ومتأكد من شو باعمل، بس برضه باحس إنه كان صح، شكرًا. طَب أنت المنصة أو الstage أو المسرح اللي بتوقّف عليه، أنا من عندي باشوفه إنه منصة أنا بدي علاقي ضلني محافظ عليها، يعني أنا باشوف إنه ال10 دقايق أو ال5 دقايق اللي أنت ممكن توصّل فيهم رسالة بهذه الفترة هم إشي كتير إحنا محتاجينه، لإنه محتاجين كل منبر وكل منصة وكل حدا استثمر على مدار السنين الأخيرة هلأ فعليًا لمّا أنتِ قاعدة بتبني بروايتك بدك يكون الإضافة هذه موجودة، أنتِ بتكون مستحضر هذا الإشي وأنتِ قاعدة بتشتغل؟ إنك أنتِ أصلًا قاعد بتحكي أو بتخُط سطر بروايتنا أو على شو قاعد بيصير معنا؟ أنا بالنسبة إنه موضوع شو مننكد زي ما شو الناس تكتب يومياتها، زي ما شو الناس كنا نلبس بهاي الفترة، شو كنا ناكل إمم. بنُص الأزمة، كيف كنا عايشين، هذا كله مواد أنا برأيي هي جزء من اللي مرقناه ولازم تتأرشف، فيش فيها إشي يقل أهمية. والّا كان ما ضل لنا ولا أغنية، لإنه إحنا بنكبات من إبصر إمتى. بس إحنا أرشفنا بالأغاني، طَب عقلك اليوم هاي المرحلة على هاي الأغاني، وهاي المرحلة على هاي الأغاني، وأرشفنا بالمسرحيات، وأرشفنا بالأفلام، وأنا بافكّر هلأ إني أوصّل رسالة ما لا يعني باخدهاش لهون، ما بتشعر بينك وبين حالك عم بتوصّل لا، رسالة، لا، ما ولا بافكّر، بتبرمج الناس أكتر باتجاه معارضة السُلطة أو باتجاه باخدهاش دعم. هيك، باخدهاش هيك، لو يعني أنا اللي بافكّر فيه إنه
أنت شغلتك تسخر من كل بُنية قوية، إن كان سُلطة والّا عادة والّا تقليد والّا من كل بُنية قوية، أنت شغلتك تسخر منها، من العالم اللي هاجم علينا، من تفاصيل أنت مش رح تنتبه إنه مرق هذا الخبر. يعني إحنا لمّا بنعمل مواد عن فترة الحرب، إحنا بنعملها عن اللي بصير جوا فيش مجال تشوفه بأي شكل من الأشكال تشوف ده، إحنا بنعمله على الأحداث اللي بتصير برّا، على الأخبار اللي بتطلع عن توني بلير إيش عم بيدوّر لنا مكان نعيش فيه، عن ألمانيا ومواقفها، عن العالم كيف اتعامل مع الخبر، بس إحنا ما بنقدر نيجي يعني فيش حدا بينكت على شكل الخيمة مثلًا. مش حدا رح ينكت على الناس اللي حاملة أغراضها، هذا مريض يعني هذا ما له إشي. إمم. أنت المفروض دايمًا بدايةً تتنكد على القوي، وتانيًا أنت في إشي بيصير برّا من أخبار وأحداث ومواقف، هاي هي اللي إحنا بنحكي فيها، وهاي مثار سخرية، على التليفون مثار إمم، سخرية، مع إمم. الأصدقاء مثار سخرية. هلأ يا بتموت وبنشوفش هذا الجانب شو صار، يا إما بتأرشف وبضل. آآ وبس، وكان جزء منّه نحس حالنا ما متناش، يعني لسّه موجودين، بالذات إنه أنا كفلسطيني كنت ما بتقدر تعمل لا نفسيًا قادر ولا مقبول إنّك أنت تعمل مثلًا اللي بيعمله comedian زي باسم يوسف، إنه باسم يوسف إحنا بدنا نبسط فيه إنه بيعمل هيك، بس أنا إذا بانكّت نكتة عملها باسم يوسف أنا أقول اليوم لو أنا لاحق مرتي أقتلها مش راضية تموت، مش مقبولة منّي، بالعكس يعني رح يقولوا لك طلّع بتمسخر عليه وقت إمم. فإحنا بمحل تاني كُنّا، لا نفسيًا قادرين نحكي ولا مسموح نحكي، كان فيش حكي إطلاقًا، المكان الوحيد اللي تشعر إنّك لسّه موجود، كان إنّك تقدر تطلع توقّف على المسرح وتعمل هذا الفن، تعمل هذا الإشي اللي أنت بتحترمه و وعملناه، هلأ جزء منّه كان الباقي هو العرض الأصلي يعني. قديش الفن هاد بيعبّر عن الواقع فعلًا؟ هو هو من أكتر الأداء يعني بديش أقول فن كلمة كبيرة، بس هو من أكتر الفنون الأدائية رجعت استخدمتها، اللي بتعبّر عن الناس لإنه فيهاش فيها كتير ارتجال، فيها كتير أنت يوم بتقدر تزيد، يعني أنت بتعمل مسلسل بيحكي عن هالفترة وبيضل هيك، بتعمل مسرحية بتحكي عن هالفترة بتضل هيك، أنا باعمل stand up هلأ إذا بتعطيني خبر جديد وأنا طالع على العرض الليلة كمان 4 ساعات، بازيد المادة هي على العرض. وباقدر أخلّي العرض نفسه يصير أكتر لعبة، يعني العرض اللي كنت بادئ فيه اسمه مش أبيض، عن النفاق وعن الغرب وعن ازدواجية المعايير، طب ما هذه يعني 7 أكتوبر في صلبها، يعني قعد فبتصير تلبّق العرض للي بيصير، للأحداث اللي بتصير هلّأ، عشان هيك شوي هذا النوع الفن بالعالم العربي عم بيكون صعب ينشر، يعني عم بنتشر في مواضيع معيّنة، أشياء البسيطة، بس إنه كيف هو بالعالم صعب لإنه بيسمحولناش، بيحبوش فكرة تاخد ميكروفون تطلع تحكي وبعدين باعرف شو حكيت، بدي أعرف قبل ما تطلع، بدي نص، فيش نص عندنا، ف ف ال بنضلنا نلعب ونلف وندور ونجيبها هيك ونجيبها هيك ونجيبها هيك، لحد ما رب يعني يا رب تزبط يعني، تنفد. بس مثلًا سمعتك في كم مقابلة وفي حوارات هيك بيننا بتقول إنه يعني كمان السياقات اللي أنت ممكن تكتب منها محدودة، يعني المجتمع عندنا مثلًا ممنوع تحكي عن الدين، ممنوع يعني النقد فيه له حدود أو حتى التنكيت عندك فيه له حدود، فإذا بدي أحكي عن الدين وبدي أحكي عن الأشياء اللي عن الجنس وهدول النقطتين تحديدًا الناس تحكي فيهم، حتى قبل شوي أنت بتقول بينفعش نحكي على قضية ال إنه في نازحين موجودين بنكتة ما ممكن حدا يحكي لك إياها على قارة صارت خلال النزوح ما، واللي هي متداولة ممكن تكون. فباحس في حالتنا في فجوة بين إحنا لمّا بنقعد من غير مايكات كيف بنحكي،
ولما بنشغّل مايكاتنا، يعني حتى ممكن أنت طريقة طرحك للنكت أو نكتك اللي بتكتبها أو السياقات اللي بتكتب منها بتكون مختلفة مجرّد بلشنا نسجّل. هذه الفجوة إلها علاقة بذاتها اللي موجودة بالرقابة المجتمعية أو رقابة الأنظمة اللي قبل شوي أنت حكيت عنها، والّا في شي كمان بيتعلّق بحالة فلسطين اللي هي كتير بنحكي عنها صورتنا لأ، كفلسطيني؟ حالة العرب، هذا مجتمع عربي. أنت اليوم أبوي وأبوك إذا قعدوا في عزا، مش في عُرس، في عزا، ولَف يحكي له نكتة، بالضرورة تكون يا سكس يا دين يا سياسة. مش راح يلف يقول له نكتة مرة جحا ركّب ابنه على حمار. ه يعني بس مش راح يمسك الميكروفون في ولا محل ويحكي النكتة هي على الملأ، بزبطش. فإحنا متعودين إنه هاي كلها بتصير تحت الطاولة، بتصيرش فوق الطاولة. إمم. فوق الطاولة مسلسل ونيس، مرايا هاي تبعة ياسر العظمي، بيطلع بيقول لك هيو ضحّكنا 10 سنين بدون ولا كلمة، بدون ما يسب. لأ هو مزبوط ما سب، بس ضحّكنا بعرفش إذا ضحّكنا يعني. إنه عمل إشي هيك بعرف شو، إشي بيتحرك قدّامك. آآ بس بالآخر بييجي بيطالبك هو إنك تعال اعمل كوميديا وبدون هدول ال3. طيب أنت بتدفع حقّه هذا؟ أنت بتدفع حق ياسر العظمة في مسرح؟ إذا باقول لك روح احضر مرايا على مسرح بتروح؟ ما بتروح، ما بتروح، هذا بتاخده ببلاش بتلفزيون الدولة، بس هذا ما بتروح له. وهذا رح يروح لمجموعة نكت بتحركش إشي في راسك. النكتة السياسية لمّا كانت تطلع كانت ما هي هذه وسيلة اعتراض على اللي بيصير، وعلى على الدين وعلى السياسة وعلى على كل إشي بيستفز الناس كانوا يعترضوا عليه بنكتة بس بين بعض. بس الناس ما يعني في فرق. المسرح هو اللي قاعدين بين بعض، أنت دافع تذكرة وجاييني وعارف لشو جاي. هلأ أنا مع ذلك باراعي، بس ما باقدر ما أحكي بهالمواضيع، عن شو بدي أحكي؟ يعني إذا ما حكيت هاي الأشياء المستفزة شو بدي أحكي؟ والlist بتزيد، ممنوع تحكي دين، ممنوع تحكي سياسة، ممنوع تحكي سكس. هلأ بالأردن ممنوع تحكي على المنسف، جد ممنوع تحكي وزادوه عنها. على المقدسات. شو يعني؟ ممنوع تمزح في المنسف، بتقوم القيامة عليك. بكرة الفلسطينية يعني بيدخلوا لك كمان مقدسات وهيك، ما بتقدر. هلأ عشان هيك بافكّرش رح نكون ولا مرّة بالعالم العربي فن اللي بنفتح له ملاعب فوتبول زي بأوروبا أو بأمريكا إمم. أرينا، بس على الأقل بالمساحات الصغيرة الناس تستوعب إنه هذا التنكيت إذا بده يكون عن جد يعني مستفز وذكي وبوصّل لمحل أو بيعبّي راسك، بلاش يوصّل لمحل، بس تقول أوف والله حلوة هي كيف فكّر فيها، بده يقرّب على هدول. يعني أنت بتتغلّب كتير بالكتابة. آخ! طبعًا كتير. إحنا يعني أنا باعرض في محلات تختلف، يعني أصدقائي اللبنانية اللي بيعرضوا تلاقيه خلص بيعرض في إنه هدول بيعرف هدول بيتقبّلوا هيك، بيجوك على المسرح، البلد كبيرة، المغتربين كتار. أنا باعرض بالخليل وباعرض في باريس، كل هذا spectrum، كل هذا الspectrum من فيك ترفعه شوي. ممنوع تحكي قفا، لا بتقدر تعمل شو ما بدك. فبدك كتير تلعبها وكتير تفكر ويضل العرض حلو ويضل العرض ذكي ويضل العرض يخلي الناس تيجي كمان مرة بدك تطلع الناس من بيتها وتدور وين تحط أولادها وتصف سيارتها وتعطل حالها وتقعد في مسرح وتدفع تذاكر. بدها تاخد مقابل، بدها تاخد إشي تقول والله بدي أجي له كمان مرة. طب شو عملية الفحص أو التجربة اللي بتعملها قبل العروض عشان تتأكد من كل هذه الضوابط إنه في جودة نكتة أو في جودة كتابة وفي جودة فكرة، وبنفس الوقت تعمل هذه الرقابة الذاتية أو تتأكد من كميات الرقابة اللي موجودة حواليك؟ هلا أنا ما عندي للأسف مش عايش في بيئتي الطبيعية تبعت يعني. يعني الكوميديان الطبيعي بنزل على أي كوميدي كلاب بجرب 10 دقايق، بجرب 5 دقايق، بجرب 10 دقايق، برجع بجربها كمان مرة كمان مرة، بزبطها بحفحفها بحطها، بعدين بعد
فترة بصير عنده 5 دقايقات كتار بحطهم بسويهم نص ساعة بعدين بيعملهم ساعة، بعدين بقول هذا العرض جهز بدي أعمل له عرض تجريبي 1 أو 2 أو 3 أو 5 بعدين بيطلعوا. أنا باعمل ساعة وباطلع باجرب، لإني وضعي مختلف، ما عندناش platforms، ما عندناش محلات، فباعمل الساعة كاملةً وباطلع باعملها مرة واحدة، فيلم رعب حقيقي. مقابلها ما بتفحصها. ما عندي هالرفاهية، وين؟ ما عندي. ليش كيف يعني يعني أنت بتدعو الناس بدك تطلع ما ب بتجرّب العرض في العرض؟ عرض بس هذا ماني يعني أنا بحياتي عامل 4 عروض، آه. يعني عشان نكون واضحين، عرض يعني الساعة الspecial اللي كان مرّة اسمها lockdown، مرّة مش أبيض، مرّة على الطيارة، آه، بس إنه كل عرض باعمله لأ، يعني العرض هلأ أنا العرض اللي بدي أعمله اليوم هو عرض معمول مجرّب، بس أول مرّة عملت مش أبيض، وتاني مرّة وتالت مرّة كانوا هيك، كتبت أول مرّة من A to Z. إذا بدي أفترض أسمّي المجتمع بيعمل رقابة أو أنت بتفترضه كرقابة، فعليًا رقابة مجتمعية عليك، كم رقابة تانية بتستحضر وأنت قاعد بتكتب أو بتعرض؟ هلأ حتى هو المجتمع هو يعني إله، يعني في المجتمع اللي قاعد بالمسرح وفي المجتمع اللي قاعد في البيت. أنا باحس نفسه هو اللي جاي هو نفسه بيعمل يعني لأ، هو إذا قاعد في المسرح وفاهم السياق ووين وصلت وليه إحنا وصلنا هذا المحل وكيف حكينا بتقبّلها أكتر، آه. وحتى لو طلعت نكتة ما بتقبّلها هو، بتطلّع حواليه بيلاقي الكل بيضحك، بيشعر إنه المشكلة فيه هو، فبمرّقها. آه. بيقعد في البيت بكون صافن مش فاهم إشي، هو مش محضّر حاله، مش قاعد في مسرح، مش في جو العرض، بيقصوا له 5 دقايق، "شو؟ كيف يعني هذا بيحكي هيك؟" تقوم الحرب العالمية التالتة. فهو نفس الشخص. آآ فعشان هيك هو ما بعرف يعني خطرة القصة وحلوة، فيها أدرينالين، وحلو تشوف الناس مبسوطة، ناس تيجي تشوفك وتضحك. بدي أقاطعك هون بهذا النقطة تحديدًا. أنت كمان في إشي يعني مش على مستوى تسويقي مش عم تعمل مش ناشر عروضك، بتنشرش مقاطع منها. وأنا آخ! باشوف فعليًا إنه بسياق فلسطيني زي السينما، بتعرف زي زي رسومات ما زي دائمًا الأعمال الفنية كلها الناس بتضل تتفاجأ فيها، لإنه من قلة الأعمال اللي بتنعمل أو من قلة حتى الأعمال اللي بتنعرض على الفلسطينيين أو للفلسطينيين، فبصيرش في ذائقة. يعني أنت اللي بتسويه أنا باتطلّع قاعد على كل عرض عم بيكون خاصةً لجوّا البلد، إنه في نشاط جديد أو في أداء جديد على الناس قاعدين بيشوفوه، بيألفوا، بيتعاملوا معه، هذه فرصة لناس تاني، فأنت عم تكسر مساحة. بس كمان أنت في إشي بضل صعب عليك إنك أنت مش عم تساعد حالك كمان. أنا غلطة منّي هاي مش مقصودة، الغلطة منّي إني ما كنتش أصوّر منيح، ولمّا أصوّر ما يعجبنيش التصوير، ولمّا أخلّص تصوير ويعجبني ما تعجبنيش كيف أنا عملت النكت، لإنه أنا عم باحكم على حالي وهذا أكبر غلط اكتشفته لاحقًا، إنه لازم حدا يحكم عليك ويقول لك ييجي واحد producer editor يقول لك قُص هاي وهاي وهاي هدول مناح، اقعد نزّلهم. كل مرّة صار هيك كان الفيديو ينتشر والناس تحبه. المشكلة عندي ما عنديش team باشتغل لحالي، هذا كلّه بده يتغيّر لقدّام. كتير مواد راحت ضياعة، يعني مواد الكورونا كلّياتها لا انعرضت على الناس ولا يعني كان لازم أستخدمها، يعني على الأقل تنزل، في وقتها كانت irrelevant كتير وكانت، هلأ حكي فاضي صار إنّك تنزّلها، كتير مواد ضاعت يعني انحرقت، ما استخدمتش. بس هذا خطأ مش مقصود، يعني مش عن قصد، هذا غلط وراح يتغيّر يعني. رجّعني للرقابات، بحالتك أنت احتكيت مع القطاع الخاص واللي هو بفلسطين أو بدول تانية كمان بيمارس رقابة يعني أو أنا ما عشتهاش، أنا ما تدخلوش فيّا، خلّيني باحكي جد. أكمّل لك. بظن يمكن لإنّك إجيت بوقت متقدّم، يعني مش بداية مشوارك، ف يعني هالتحليلي. القطاع الخاص يمكن بيعرف إني أنا ما بارُد، فهو يا بييجي معي يا بينسحب وهيك سووا، بس ما اتدخّل بشو باحكي. ما أنا قصدي فعليًا إنه أنتِ لو إجيت على القطاع الخاص من بداية مشوارك، إمم. تمام، إنه مرحبًا أنا مبتدئ وعم باجرّب أعمل هيك، طبعًا.
كان فعليًا كتبوا لك هم شو تحكي يعني، أو يعني حرفيًا هيك. بس إنه أنتِ إجيت بمرحلة قوة بلشت تحتك معهم، فقادر تقعد تتشرّط تقول لي يعني زي ما كنا نحكي امبارح يعني إنه أنا ما أخدتش الsponsor الفلاني، فأنتِ كنت تفاضل بين واحد وواحد. هذا من ناحية، من ناحية تانية كمان في حالة الأمن في البلد، وحالة السُلطة في البلد، وكمان من ناحية تانية فكرة الاحتلال. هدول بس إذا بدي آخُدهم بسياق فلسطيني، هدول كلهم علاء بتستحضرهم وأنت قاعد تكتب وبتأدّي. هلأ إجمالًا الاحتلال ما كانش في يعني بوارد إنه نفكّر فيه، لإنه قبل ما كان يقعد يدق فينا شو بنحكي في مسرح، إلا إذا أنت قاعد بتعمل خطبة يعني هي يعني، بس إنه مش راح يلاحقك. أو وغير إنه إحنا مربّيين بالقدس يعني وبالداخل بنعرف يعني الشعرة اللي بين التحريض وبين عشان ما لا نُساءل. السُلطة أكيد كانت يعني بتحُب، بس السُلطة بتفكّر إنها كانت بالنسبة إلها أنا لقطة، يعني هي كانت تلمّع حالها فيّي. السُلطة كانت تقدر تضرب الناس في الشارع، تعتقل معارضين، تقتل حدا زي الشهيد نزار بنات، وعلاء بيطلع بيعرض، هيو بيطلع بيعرض، هيو بيحكي. بس ما أنا شو باحكي، أنا باسكّر المسرح وباحكي والناس بتطلع، ممنوع التصوير لا من شاف ولا من دري. بس بالنسبة إلهم مفيد وجودي، ليه يقعد يتدخّل فيّي ويتقاتل معي ويحكي هيك وتحكيش هيك؟ خلص احكي، احكي هيو منيح. يعني أنا لو محلهم باجيبني، يعني شو أذيه؟ بالعكس بتفشخر فيها، باحط أطلّع وهالناس يعني بتطلع الناس بتحس في هامش حرية، بس هم بالنسبة إلهم أنا مش منظم، لا أسعى إلى السلطة، شو بدك أحلى من هيك؟ لو أنا هلأ أفوت بأحدى التنظيمات اللي تسعى إلى السلطة، ب بدوال المنارة بخلونيش أفوته، بس قاعد بنكت وهذا وخفيف دم بسيئش بيحضروني يا زلمة، والله بيجوا هم بيجوا بيحضروا يعني. فبالنسبة إلهم السلطة أنا يمكن كنت إشي مفيد يعني عشان ما معارضة باحكي ضدهم كذا، بس أنا بافكّر يعني إذا بدي أراجع حالي أنا ما كنتش حدا يعني مش بطل يعني. بسياق العروض وبسياق الفيسبوك بذات المستوى كانوا يتعاطوا معك؟ ما عمرهم يعني غريب إنه ولا مرّة اتدخّلوا فيّي حقيقةً. يعني في فترة جرّبوا يلغوا العروض، طلّعوا قرار بإلغاء العروض، ما عرفناش مين طلّعه، ولاحق ما زبطتش. بالآخر قعدنا مع بهداك الوقت كان محمد شتاية كان وزير داخلية وكان رئيس وزراء. فقعدنا مع الدكتور محمد شتاية في ديوان رئاسة الوزراء ورجّعنا العروض. كان بالنسبة لي كتير غريب إنه أنت تقعد مع رئيس الوزراء عشان تعمل عرض stand up يعني. قُلت له: "إذا بدنا نعمل حزب مع مين بدنا نقعد؟ إذا عرض stand up بدك تقعد مع رئيس الوزراء." رجّعوا وقتها، رجّع لنا العروض. بس هي المرّة الوحيدة وما عرفنا مين خصمنا، يعني مين لغى، مين رجّع. وبسياقات النقد اللي باعتقد إنه من الأعلى سقفًا في يعني بسياق فلسطين على مستوى داخلي، ما كانش في ملاحظات، تلفونات، أشكال ضغوطات، تهديدات، ما هو هلأ ما هي كمان، أفرادًا أو ما هي أحكي مؤسسة؟ لك عشان نحط الإشي في سياقه. حُط. القصة مش إنه هم يعني أبطال الجمهورية في الحريات، بس أنا مش عايش في البلد، كنت في هداك الوقت، فبده يزعّلني، بدي أطلع برّا وأصير أستلمه وأصير أبطّل مؤدّب ويعني باقول لك لشو وجع الراس؟ يعني لشو تفلت علي هذا البني آدم ويطلع يبطّل بهذا هو عم بمزح يعني. 2 لا أسعى إلى السلطة، منيح. 3 هو بده هذا الهامش، يعني حلو شكله حلو، وفي ناس بدوائرهم بتيجي وبتحب تحضر وكذا. آآ وبافكّر كمان إنه يعني
جزء من الموضوع فكر إنه ما كانت الحالة مؤذية، ما كانت بتخوّف، ما كانت بتخوّف، يعني شُفت أنت الحالة بعد ما مثلًا استشهد أحمد نزار، لمّا بدأت الناس تغضب وهيك، صاروا سُلطة تانية فورًا، ببينوا لمّا بيخافوا، هلأ يبدو أنا ما كنت حدا بيخوّف، عشان هيك ما كنت بخوّف وكان صعب تمسكني، يعني أنا لو إني عايش في رام الله وهويتي ضفة ما أكيد ما كانش رح يكون عنده هالtolerance تجاهي، إمم. كانش رح يتحمّل هالقد، بس أنا شو بدي أسوي لي كان؟ بدي ألغي لي عرضه بعدين شو بده يصير؟ ليه يعني أستلمه أنا من برّا؟ أستلمه بدون أخلاق يعني هو بتشوفني بامزح بانكت تمرق هالنكتة وصلى الله وبارك وخلصت. طيب وأنت قاعد بتكتب أو بتأدي العروض أو حتى بتنقد على فيسبوك، بتحس حالك إنه ابن منطقة محددة، ابن أيديولوجيا محددة، ابن طريقة تفكير محددة، وين بتموضع حالك؟ هي ما بتنوضح حالك، أنت لمّا بتكتب نكتة بتكتبها من كيف بتشوف الدنيا، بس أنت بتكتب على برّا وجوّا، بتكتب على نابلس وطول كرم وغزة كيف والقدس بتشوف الدنيا، وال48. أنت كيف بتشوف بس الدنيا، أنت مش قاعد بكل هاي الأماكن. بس أنت بتكتب من أنت كيف بتشوف الدنيا، لأ أنا ما عندي هذا أنا من القدس والبيت في القدس وهذا وعيي، بس أنا ما عندي بافضّلش محل على محل، باحسّش بإنه هذا آآ أفضل والّا هذا أقل بس مثلًا أنا ما عندي قدرة أكتب عن غزة، زي ما عندي قدرة أكتب عن رام الله أو عن بيت لحم أو عن حيفا مثلًا، لإني أنا غزة ما عِشتها حقيقة، أنا باسمع وباقرأ وباشوف وباسأل أصدقاء، بس أنا ما أكلت سمك على البحر، ما باعرف الفرق بين الشجاعية وجباليا، عشان أقدر أعمل نكتة تضرب عنده تحكي معه. بس أنا عندي هالقدرة في رام الله، أو عندي هالقدرة في حيفا، عندي هالقدرة باعرف المواضيع اللي بافكّر فيها ابن رام الله عن ابن جنين وكيف فعندي قدرة أسهل أعمل هاي النكتة، بس كلهم واحد و وكلهم بالنسبة إلي بانكت وبالذات لمّا تطلع برّا بتشوف أكتر تشوفنا واحد، ما إحنا قد إمم. يعني شو فلسطين يا زلمة، ما إحنا يعني عن جد واحد، يعني قد إيه على 6، 7 مليون جوا؟ أنت هاي من فوائد يعني سفرك المتكرر بين برّا وجوّا؟ بين برّا وجوا، وبعدين أنت بالقدس تتعامل مع الكل، يعني أنت 67، 48 بس مش بالضبط بواحد يعني أنت هون وهون، بتصير تعرف كيف تحكي مع هادول، كيف تحكي مع هادول، كيف إيش بهم هون وإيش بهم هون وهيك. آآ وبرّا بتطلع برّا بتشوف فلسطينية برّا، بتشوف شو بيهتموا، بتشوف العرب برّا بشو بيهتموا، وبتبدأ تحط كل هذا بقالب واحد وتعمل نكتة اللي تحاول تكون مفهومة للكل، وهاي كمان مشكلة تانية عندنا بفلسطين، لمّا بيطلع comedian بيكون كتير محلي. يعني هو بينكت للمجموعة البشرية ال14 الفاهمينه، يعني حتى بيمهّدش، أنا إذا بدي أحكي عن أي إشي بفلسطين بامهّد له دقيقتين عشان أشرح تمام. عندي نكتة عن أغنية وائل كفوري تبعة بيقولوا لبّسها لولو بالعراس، اكتشفت فيش غيرنا بيحطها، طلعوا بيحطوهاش في لبنان نفسهم، ما حدش فهم النكتة صفنوا فيه كلّياته. أنت عن جد فعليًا يعني بتتأكدش من النكتة قدّام الجمهور قبل. شو اتأكدت؟ عندي نكتة عن التحميلة في مصر صفن الجمهور كله فيه ما حدش فاهمها، طلعوا بيحكوش تحميلة بيقولوا لبوس وكلهم صافنين في 4 فلسطينيين بيضحكوا مكيفين هم فكروها إشي يعني بيناتنا مش شي داخلي. بتتذكّر عارف حجّاوي لمّا كتب مقال بيحكي فيه عن نابلس صارت عليه قصّة وقتها، مَر عليك إشي زي هيك؟ إمم، كتب إشي مقال فبيحكي على يعني عمل التلميح على مستوى النكتة اللي هو يُشار لأهل نابلس بسبيل التنكيت، هاي لازم تنعمل كتير مقدمات عشان ما تصيرش كمان حوار يعني. فأشار ما بين قوسين للإشارة العامة بالشارع اللي الناس بتحكي عنها بقضية إنه هم مثليين أو في عندهم سلوكيات مثلية أو صار على هيك مستوى اسمها؟ التنكيت، إيه؟ صار هيك اسمها؟ أهل نابلس مثلي فكرة مثلي. بالنسبة إلهم الوصف الأول أهون من هيك أهل نابلس انتبه أنا ما فأنا بدي أمشي، ما هو يعني آه
لا انت بتحاول تكون يعني politically correct. بح رح تخرب بيت وقعت. الكوكب يعني هم انه فهو طلع وكتب صار هجمة عليه يعني وعائلات وقصة طبعا طبعا وجروبات طبعا. وهيك. فطلع وقال كتب هيك بس بوست إنه أنا يعني ما حدا يقول لي شو أحكي عن أهل نابلس أو كيف أحكي عن أهل نابلس. فبتذكر وقتها هيك إنه يعني خُضت حوار بيني وبين حالي هذا عن جد طويل. مفكرهم مثليين. اذا فكر لا انه هذا بس رح اقول له ياي شكرا استاذ عارف هذا اثرت فينا بهاي الجمله. اه بس هو لمّا كتب يعني لمّا كتب هيك قعدت أتطلّع بقديش فعليًا بتطلع حساسيات. وهذا اللي كنا أول الحوار باحكي لك عنه، إنه في بالضبط في نكتة موجودة بالشارع ممكن بتنحكى، بس لمّا الواحد يشوفها على الفيسبوك بصير في حوار. أنت في موضوع بيتم مناقشته بالشارع، إذا بتشوفه على الجزيرة أو على العربي والّا بمكان ما بصير في عندك موقف تاني منه. وباعتقد عارف نفسه فعليًا، هو بيحكي بهذا الإشي وأهل نابلس بيحكوا بهذا الإشي وبينكتوا على بعض وننكت عليهم. بس إنه حدا يكتبه بمقال وعارف حجّاه وهيك، فضجة كبيرة هادي. باحسّه أنتِ فعليًا بمكان لسّه أصعب، أنتِ طوال الوقت قاعد لا بتحكي بأشياء كتير محلية عارف صغيرة. عارف عم بحكي مع الناس بالسوشيال ميديا. انا عم بحكي مع الناس في المسرح، الناس عارفه مين انا وجايت لي، عارف يمكن اللي شاف الكذا بعرفش مين هو، ايش بحكي علينا اي انت جاي على ناس شاري. انا برضاش اطلع عرض مش الي لو بتدفع لي مليون. لازم الناس تعرف ليش جاي، لمين جاي. تحط ليش مجموعة بشرية وتقول لهم والآن مع فقرة كذا بطلعش عشان هاي الشغلة. إمم. لازم تكون عارف لمين جاي شرط. وأنت بنفس الوقت موادك لسّه ما صارتش عامة للناس، منشورة على السوشيال ميديا، فما وحتى لما تعرّضتش تكون لهذا عامل بدها الضغط. تنزل العرض بدك تحضر الساعة عشان تفهم أو بتقطع إشي بيزعلش حدا. يعني أنا بكون منزل نكتة عن أمي بيطلع ناس تقول لي أنت هيك بتتعاملوا مع الأم خربتوا الجيل. دائما في ناس ما والكوميديا كتير إشي خلافي، فإنك تحكي هيك جملة وترميها خطرة شوي. ليه أنا بحبش البودكاست مثلا من هاي الشغلة. بقول له طولك إشي أنت بتحكيه بنية صافية أو فخطرة طبعا خطرة. في ناس قاعدة ما بتحب كل فكرة التنكيت أصلا وعندها ستايل معين. هلأ ممكن في كوميديان بيعبي مليون بني آدم أطلع أسم بدن الناس اللي بتحضره والعكس صحيح. هي مش بس على النكتة، بتعرف هسه بتذكّر كمان مظاهرات برام الله، إذا كان فعليًا طلع فيديو لبنت سبّت شي والّا بنت لبست شي والّا شاب عامل إشي، طوال الوقت بتحس إنه في صور موجودة للفلسطيني المتظاهر لازم يكون في 1، 2، 3. وكمان في شكل مجتمعات يا النقاش 1، زلمة 2، في 3. مجتمعات. أنت مش مجتمع واحد. هذا إمم. هذه فكرة إنه إحنا مجتمع واحد مش صحيحة. وهو بتحسّه إحنا ما كناش قبل إحنا السوشيال ميديا مجتمع جاهزين. بينه سمات مشتركة إمم. كتير، إمم. بس في اختلافات صغيرة بالحواري، في اختلافات في المناطق، في اختلافات. المقبول بدورة مش مقبول في نابلس، المقبول في نابلس مش مقبول في يطا وإلى آخره. فالبنت اللي بتماشي في رام الله بهاي المظاهرة هي برام الله لابقة كلش تمام إمم. وشغالة ومحدش معترض عليها. إذا بتحمل هاي الصورة بتروح فيها على السعير ولا بتروح فيها على مش عارف وين، بقول لك إنه مش مقبول إنه هذا الشكل يكون يتظاهر بس هي الناس تفتح على بعض. مش لازم الناس تفتح على بعض. مش يعني لازم. أنا بهيك بفكر لا مش لازم. يعني إحنا السوشيال ميديا هي إجت فتّحتنا. لا ده طبعا ضده أنا، والله العظيم ضده. مش لازم مش لازم يعني ليه لازم أنا أكون مقبول عليك أنت في بيئة معينة في قرية معينة إنك يعني أجي أقول لك اقبل إنه الناس في هاي البيئة التانية بتعمل كذا. عاجبك تعيش هون عيش هون، مش عاجبك تعيش هون عيش هون. بس ليه لازم أجي أفرض عليك؟ يعني ما بتصير بمحل بالعالم، ما بتصير بمحل بالعالم. يعني حامد سنه في جواب على موضوع لما مع سيرة المثليين، لما سألوه شو إنه كيف أنت بتوقف مع المقاومة ومع هاي وهم ممكن يعني هاي الناس ترفض المثلية وبترفض كذا وممكن تقتلك. فمش بتذكر أي ولاية بأمريكا قال لهم ولاية كذا في أمريكا ممكن تقتل المثليين. إيش خليهم موتوا يعني هدول مسموح يموتوا؟
ما حد بيجي بيقول لك بدك تقبل كلنا نقبل نفس الإشي، كلنا بدنا نرفض نفس الإشي، كلنا بدنا مش لأ، مش لازم كلنا نقبل نفس الإشي ولا كلنا نرفض نفس الإشي، بس بنحترم بعض وبنبعد عن بعض وما نأذيش بعض. بس تيجي تفتح مجتمع مارق جنبه جامعة بير زيت صار له سنين بسيرورة بدك تقول لمجتمع تاني في شمال الضفة أو في مش عارف وين أو محافظ جدًا تقول له بدك تقبل هاي وين وصلوا الجماعة صار لهم بيشتغلوا من الستينات، ليه؟ شو بطل العالم بقفز بالزانة هو بأفكاره؟ طب هات قُل لي أنت كيف تحكي، كيف تفرز الجمهور عشان تعرف تتعامل معه؟ حسب المكان، تعال نبلش بفلسطين. حسب المكان يعني وأنا شوي هلأ بس إجمالًا بفلسطين بيشبهوا بعض. إحنا بنحكي على جمهور العروض بس والّا جمهور جمهور العروض العروض؟ بيشبهوا بعض، عندي إشكاليات أكتر بالمناطق اللي بتحسّها كتير محلية، يعني بجنين أو بالخليل بصير صعب الreference يعني صعب تحكي عن أشياء آآ يعني نفرض أنت نكّتت عن موقع بإنترنت معيّن بنتابع عليه هاي يعني تيجي تحكي رصيف 22 برام الله بيحكي مع الناس أكتر من إمم. هيك، فأنت لمّا تيجي تحكي reference بنكتة بتغلّب أكتر في هاي المناطق اللي مش في مركز الدولة، يعني مش في مركز الأحداث ومركز الاقتصاد ومركز الجامعات، بس ما دون ذلك أغلبه بيشبه بعض، وأنا باراعي إنه يكون يعني بتشوف أكتر فوارق سياسية، طبقية، ثقافية، اجتماعية. طبعًا، ما هو هذا اللي باحكي لك عنه، بتصير بتشوفها بالreferences تشوفها بإيش بيضحكوا، على أي نكت بيضحكوا، بس أنا عشان جمهورنا محدود نسبيًا، فباحاول إنه العرض يكون فيه كل شي، يعني في أشياء اللي هي بتناقش فيها مواضيع كتير حديثة وجديدة وهذا، وفي جانب اللي بيكون evergreen بيضحّك كل الوقت إمم. لكل الناس، لكل الطبقات، باحطّه بالآخر عادةً عشان يطلع الكل مبسوط، عجبهم النقاش أو ما عجبهم النقاش. ما باغامر إنه تعال نعمل إشي ذكي 60 دقيقة وعجبك، عجبك شو المشترك بين هدول يعني إذا بدنا نحكي على الgreen content شو المشترك بين الevergreen مش مرتبط الevergreen؟ بزمن، شو يعني evergreen؟ بضل أخضر يعني evergreen آه، أوكي. مش مرتبط بزمن، يعني مش كورونا، مش حرب، مش نكتة اللي بكل وقت بتنفع تقولها. وكمان من سماتها إنه بتكون كلّياتنا عندنا نفس التجربة، فباكون أحكي عن سندويشات المدرسة، فسندويشات المدرسة كل القاعدين في كل المدن بيقدروا يضحكوا على الزيت والزعتر، إذا باحكي عن كيف كانت الأمّات يعطونا التحميلة هذا كلّياتنا يعني عندنا هذا ال ال الع التجربة العقل الجمعي اللي عشناها، هدول كتير بيضحكوا الناس، بحسّوا إنه كلنا عندنا نفس الإشي ومش مرتبط بزمن ومش مرتبط بس أنا آجي أحكي اليوم عن فكرة تقبُّل الآخر والسوشيال ميديا وتأثيرها كذا أو إنه حدث معيّن صار بفترة الكورونا أو صار معي بالطيارة، في ناس قاعدة بحياتها ما طلعت من فلسطين أصلًا، إنه كل حكي الطيارات والمطارات irrelevant بالنسبة إلها، فبدك تراعي، بس في جمهور كمان قاعد بالقعدة اللي هو جايك خصوصي لإنه بده content مختلف. وأي أقرب جمهور عليك إذا بدنا نرتبهم قُربًا إليك؟ قُدس طبعًا. أسهل لي. لأن أنا بالقدس باقدر أنكّت على شخص يعني نكون كلنا بنعرفه، أسهل لي كل ما باعرف الناس أكتر وبيننا أشياء مشتركة كل ما أسهل، كل ما المجتمع فيه آآ أشياء كلها أشياء مشتركة بشكل عام، يعني عندك celebrities كارثة تعمل كوميديا فيش celebrities يعني بدك تعمل references وتربط إمم. وتحكي على ناس، يعني مش هيك بلبنان كتير أسهل، اللي بمصر بعد كتير أسهل، اللي بعد القدس حيفا أو رام الله؟ فالتنتين بالنسبة إلي نفس القرب.
آآ رام الله طبعًا أسهل، بس رام الله كمان لإنه رام الله بتجمع، فلمّا أنت بتقعد تحضر في رام الله في ناس من مدن تانية بتحب تحضر عرض رام الله مش مدنها، بتحسّه أكتر. فبتلاقي في ناس من الخليل، ناس من نابلس، ناس من جنين، ناس من طول كرم بعرض رام الله. عرض رام الله مش رام الله بس. أوكي. طيب شو محدداتك كمان محدداتك في الكتابة أو في العرض اللي بتعملها لحالك خلال الكتابة أو الأداء؟ ضوابط، محددات، والله باللاوعي. شو هم؟ يعني هي باللاوعي صارت هذه بتمرقش، لأ هاي بصيرش أحكيها، هاي لازم أنتبه، هاي بتوقّف العرض. عشان هيك أنا مثلًا الخليج بخوّفني، ما بافهمش وين، أنا الأردن بصم، باعرف إيش أحكي وإيش ما أحكيش، باللاوعي، ربيانين فيها إحنا، يعني حاضرين تلفزيون أردني من عمرنا سنة، بس في بلاد تعرفش طَب هاي المزحة، باحكيش بس على سياسة، باحكي يعني بشكل عام، بس هذا إله علاقة بإنه الجمهور بالمجتمع، يعني أنا بتعرفوش. باعرفش بالكويت شو أحكي وشو لأ، يعني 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 كان عندي عرض بالكويت، دخل البني آدم علي قبل العرض بربع ساعة، قال لي: "علاء الله يخليك، ممنوع تحكي دين، ممنوع تحكي سياسة، ممنوع تحكي عن فتح، ممنوع تحكي عن حماس." قُلت له: "معي ربع ساعة يعني، أنت يعني لو معنا وقت كنت باحكي لك العرض." تبدأ قال: "لأ الله يخليك وكمان بيوتّرك، بتبطّل طَب تصير تناديه، طَب هاي بتمرق، طَب هاي القصة عن المجتمع بتمرق، طَب هاي القصة عن الدين بتمرق، طَب هاي القصة." بتبطّل فاهم كيف بدك تتصرّف، فأنت بتعرفش وين حدّك بكل إشي، بتعرفش وين حدّك، بس في رام الله أنت بتعرف إمتى الناس رح تقول شو هذا كيف بيحكي هيك. بعمان ما هم إحنا وياهم واحد، بتعرف وين عن جد بصفّي إنه هذا الحكي عيب مثلًا مش مقبول. بس هاد نتيجة إنه في جمهور مختلط موجود في الخليج أو والّا لا، ما لأ بتعرفوا؟ بس بنعرفش، بعرفش. مش يعني أنا شُفت لمّا يعني اللي ربيوا هناك بيعرفوا، أنا ما باعرف. أنا حضرت معك العرض اللي كان في قطر، كنت أحس إنه في هيك لازم ينعمل إذا في AI بيصنّف مين بيضحك ومين بيضحكش، مين فهم مين ما فهمش، مين حتى طَب يعني أنت مين متذكره عرض قطر؟ آه، يا زلمة مين كان بتحس حالك تجربة أداء، يعني على شوي بدأوا يعطوهم كبسات تبعة أوه ممنوع يعني ها، ها، هو هسّه خايف يضحك. هذا الجمهور بس كان في قطر والّا كمان كان في أماكن لأ، تانية؟ قطر أكتر إشي هيك، في إشي أنا هادي. كنت أحس إنه في إذا شي في هادي في البلد في كلها شي هادي، بما فيهم الناس، بس حتى الضحكة إذا هادية، حدا ضحك بيفتحوا. وبينتبهوا بحسوا بالذنب، يعني هيك بس بلشوا أحسن يصيروا، في العرض اللي بعده كانوا رخوا حالهم، عرضك الجاي هسّه بتتوقع منهم العرض خير؟ الجاي بيكونوا رخوا أكتر، إن شاء الله بلشوا هيك شوي، شوي، بس في أول عرض عن جد كان تجربة أداء، يعني كان كتير هيك أنا الناس. كنت مع أنا يعني باعرف وجوه، باتذكّر إنه يعني بتعرف الناس هاي زي كإنه معتادة تشوف بعض بمساحات محدودة، مساحات مهنية، فإنه أنا كيف بدي أفرض ضحك؟ فأنتِ لمّا حتى أنا لقيت حالي هلّأ بارجع باتذكّر إنه فلان كان فارط أو فرط مرّة، يعني هيك، بس إنه هذا إشي عكس الimage تبعته اللي بانيها يعني بحياته اليومية هو وحياته يمكن الخاصة الصح في وهيك. عروض قطر تطفي الضوء، لا والله. والله خلص ما يعني تحس إنه هو مش ما حدش شايفه، بس أنا إذا ما شُفت الناس ما باعرف أعرض. باحبش أسمّع، في comedians كتير بيطفوا الضوء على الناس، أنا ما باقدر، الأغلب بيطفوا الضوء على الناس، بالعادة بيطفوها عشان أنت ترتاح صح؟ مش عشان لأ أول إشي الضحك بيزيد، الناس إذا ما حدش شايفها بتضحك أكتر، حد شايفها بتصير تنتبه على شكلها، و2 التركيز بيزيد على الcomedian. آآ وفي ناس بيساعدها ما تشوف، بس أنا ما باقدر شو باحكي مع حالي، عشان هيك باكره تويتر أنا، باحس حالك مطفية الناس مطفية. X اتفضل، بودكاستك يعني لحظات الصمت هي مش لمصلحتك. لأ أنا فعليًا عم باستناك أنت أنا تكمّل. خلّصت. المشكلة فعليًا إنه في هيك نقطة، نقطتين، 3 هدول يعني
بضل الواحد هيك يلف حوالينهم. بس نروح أكتر لقدام. نسترخي تعبت. بدك أزح لك إياه؟ لا بس انت فطرتنا قبل البودكاست، ما حدا بيعملها هاي. سردي افتر دينر اسمه هذا اللي بعشوكاش يعني، لا إحنا ما شو في غباء، بنساوي؟ انت ولا شيء بتحكي بتفطر يعني، انت كتير احسن بتتفشخرش شو اسمه بتسوق هيك. وبتفطر. يعني بتحكيش انه في اشي، مش سردي افتر دينر بس بيجي فطور. طيب علاء، في عندك أنت باسم يوسف، شفنا صار في نقاش عليه بأنه الزلمة طلع عمل مجموعة من المقابلات عشان يعبي عروض. لا مين حكى هيك؟ ثواني يا عم، يعني اه هذا ادعاءات مش عم بتبناها يعني. اوكي. أو إنه فعليًا يعني البعض هيك شاف الإشي، أو بسياق عام إحنا مش معتادين على إنه في figures بياخدوا هالقد دور بسياقات عامة، خاصةً بعد غياب. بحالتك أنت في عندك مسارين كمان، حالة التأثير اللي موجودة بالسياق العام، واللي باعتقد إنه أنت إذا بتكتب على قصة بصير نقاش عام، أو إذا بتكتب جملتين ممكن يزعلوا بلد، مدينة، مجموعة من الناس، حزب، تنظيم، كذا. أوكي، وبنفس الوقت عندك الإشي الكار اللي أنت لازم الكل يكون عنك راضي فيه. في معادلة هون كتير صعبة، وبعتقدش إنك دايما تنجح فيها، لأنه أنت بتكتبش الأشياء الجامعة الدبلوماسية العظيمة اللي دايما موجودة، يعني بترضي الكل. وبذات الوقت حتى في عروضك كمان يعني تحاول قدر الإمكان إنك تغلف وتعمل مقدمة للإشي، بس بذات الوقت يعني تعمل جهدك إنه ترضي الكل. أو غالبية الناس تكون مبسوطة من الخدمة اللي أنتِ عم بتقدّمها. بس في هون مساحتين بالمسار تاعك يعني ملفتات، بإنه تقدرش تمنع حالك تكتب. بتعرف زمان لمّا كان في حوارات كنت أحكي لك أنتِ لا تشتبك، يعني أنا باعتقد المنصة، عندي اعتقاد ولليوم المنصة أو المسارح اللي أنت بتفتحها كتير أهم من الفيسبوك، أو كتير الأهم من إنك تعلّق على قضية إنية. عشان ما بعرفش شو دخل باسم يوسف، بس عشان ما يكونش متبنين هاي الرواية. كل حدا لازم يحكي عن فلسطين، وكل حدا مشكور انه بيحكي عن فلسطين. وباسم يوسف لما حكى آه، كان في خطر انه يتكنسل في كل محل بالدنيا، صح، كان آه. ممكن يلتغى كل الكارير تبعه. هذا بس بيشتغل أنا بأمريكا. أنا فأنا اسمح لي عشان بشوفه ما أنا ألبسش بشوفه أنا كمان. شجاع كتير. وشو ما يكون موقفه، شو ما يكون، إذا استفاد لازم أنبسط، لأنه مش لازم ضل قضية الخسرانين. لازم نكون بدنا بس مجموعات من المسيح حاملة صلبانها. يعني ليه ما يصير اللي بيحكي عنه يستفيد؟ إن شاء الله بالعكس، يا رب يصير اللي بيحكي عنه بيستفيد. فيعطيه ألف عافية. آه طب ثواني بس آه عشان أنا كمان، أنا مش عم بتبنى هذا الادعاء مهم، وأنا بالنسبة لي اللي انعمل كتير مهم، بس باحكي لك بسياق إنه الناس مش معتادة زي ما هي مش معتادة على الكار اللي بنحكي فيه. الناس مش معتادة على هذا النمط، حدا بروح بالإكستريم بهذا الإشي بدافع وبنطلق وبيأثر هذا التأثير، وبذات الوقت بكون شغال بالكارير آه تاعه. فببلشوا يفكروا اللي هو بالجانب السلبي، وبعتقد علاقتنا بفلسطين قائمة بجانب كتير منها على خسارة. أنت قديش تخسر مش قديش تربح. يعني يفترض إنك بقعدات نهاية تقول لي والله ما عملت ورا عرض السنة من وقت أول 7 أكتوبر وأنا مكسور ومش قادر أطعمي أولادي، هيك في إشي باللاوعي تاعنا بيرفعك أكتر. طبعا طبعا طبعا. هلا الجواب أكتر من نقطة. أول نقطة إنك تكون جامع. الكوميديان الجامع بايخ، هذا يعني أنت بتعمل ستاند اب، أنت بتعمل كوميدي. هلا إذا موادك عن جد بتزعلش ولا حدا، ولا بتبسط ولا حدا، ولا شو معناها؟ ما حدش بيجي بيحضرها صراحة. أنت بتعبر عن مجموعة من الناس، عن مجموعة من الأفكار، عن حالك. أنت بالضرورة ضد ناس ومع ناس. هلا كيف بتصيغها؟ بتكون بتضحك، بتكون لطيفة، بتكون مهينة. هون بيحدد موقفك وموقف الناس منك. المفروض يتقبلوك إذا بتهينهمش. آه إنك أنت تكون عندك موقف وتشتغل وتحافظ على الكارير. من أول ما بديت أعمل ستاند اب وأنا موضوع إني فلسطيني بحاول دايما إني يعني أبعده. يعني بتروح على الإعلانات، أنا إذا بشوف عني إعلان مكتوب عليه الفلسطيني، بروح على المنظم بقول له قيم كلمة الفلسطيني لو آه. سمحت. لا بدي حد يجيني شفقة، ولا حد يجيني لأني فلسطيني، ولا حد يجيني لأنه بده يشوف كيف يعني هاي الناس ال نفترض يعني مع عكازة بتركض ماراثون. ما تجيش علي عشان يعني أنا كوميديان، ماكسيموم بكتب المقدسي. كوميديان
باحكي مع العرب كلهم اللي بيحكوا عربي، ولا مرّة كنت باحاول أستغل هاي الشغلة أو أعملها. هلأ الناس مش متعودة على هيك نماذج فما بتصدّق، بتفكّر إنه اللي حضرني بيعرف، اللي حضر بيعرف منيح إني باشتغلش على موضوع إني فلسطيني، وإذا قُلت أنا إشي بفلسطين الناس زقفت باوقّفهم، باقول له هاي جغرافيا، أنا صُدفةً من هناك. الناس بتفكّر إنه أنا عامل career على على فلسطين، آآ باحاول جدًا فيما ندر باطلع بنشاط إله علاقة بفلسطين. يعني مهرجان فلسطين، كذا فلسطين، باروحش. ليه؟ آآ باحس وكأنه في ناس بدها يعني تشتغل إنها فلسطينية، هو بيشتغل إنه فلسطيني، وإذا أنا عندي إشي باحس إنه بيقدر يكون لحاله اللي باقدمه بدون ما تحمله فلسطين وتركض فيه، هو بيقدر يركض بحاله. الإشي المنيح، الإشي اللي عن جد شغل منيح ما بيحتاج إنك تحمله، خلّيه نجربه، بركي أنا كوميديان عاطل. خلّيه يجرّب، تعال احضرني بدون ما يكون عندك إشي، بدون ما تفكّر عني لا فلسطيني ولا مش فلسطيني، تعال حُطني أنا والمصري واللبناني والسوري والكويتي والعراقي والسعودي والإماراتي والقطري، حُطنا على مسطرة واحدة، على مسرح واحد، تعال احضرنا وقيّمني، ما تضلّك تقدّمنا هيك. الفلسطيني يعني أنتِ بتشوفها في بعض أنا الأماكن بالومش حدا بيعملها، بس أنا ما باعملها. أنتِ بتشوفها في بعض الأماكن تُقدّم أو ممكن تدلّل على انتقاص مهني مقابل آخرين، لأ، فأنتِ لأ، أنا بتحاول باحس تنقى إنه في بنفسك؟ ناس بدها يعني اتعوّدت هيك، ما هي وعيت إحنا وعينا على الدنيا هيك، إنه أنت فلسطيني لازم تعمل كذا. حد آآ فنان مغني فلسطيني قال لي: "نفسي أغني زي عمرو دياب." نِفسه الزلمة يعني بيقدرش، لازم نغني 1، 2، 3، 4. هلأ هلأ هو بيقوم بيمشي مع الناس كيف ما بدها، بيقولوا له: "شايف فلسطين عملت لك." أنا ما باعمل هيك. هلأ الناس العادية اللي قاعدة بالبيوت ما بتنتبه، ما بتقعد تفوت في تفاصيل الإعلان وتقرأه، بس اللي بيراجع الإعلانات بيشوف. إمم. إني باستعملهاش وباحكيهاش وباروح وبادقق لو سمحت أميموها، لو سمحت اكتب كذا. بس أنتِ كل سياقك علاء فعليًا فلسطين، يعني السوشيال ميديا تبعتك أنا من فلسطين، فلسطين، من فلسطين واحتكاكك ويومياتك من مزبوط، فلسطين. بس هلأ وباعتقد الناس كمان لمّا أنت تروح تعرض بمصر بيفرق كتير إنه في شاب علاء أبو دياب من وين، باقدرش من أنسلخ القدس. منها، بس طبعًا باحاول ما استعملهاش قد ما فيي. أوكي. يعني باحاول أجوق للناس تعال اسمع هاي النكتة اللي هي بان أرب، هاي النكتة ما لهاش دخل. لمّا باحكي عن القدس باحكي لإنه رُحت على هاي المدرسة، شو أعمل لك يعني؟ ما رُحتش على مدرسة تانية، من وين أجيب قصة تانية؟ هي قصتي، بس أنا مش جاي أقول تعالوا أحكي لكم على القدس. اللي حابب يسمع عن فلسطين وعن القدس في comedians هيك بيطلعوا، أو في فنانين أو في رسامين وباظن أو في لساتك بتعاني إنه في الجمهور بيجيك كمان بده يسمع نكتة سياسية وبده يسمع إشي وشوي شوي فلسطيني، بالأول صح؟ كان ييجوا مع حطّة يعني، ما حكيتش كذا، ما حكيتش سياسة، ما حكيتش عن السلطة، بديش أحكي أنا جاي أعمل كوميديا. في ناس يعني ليه لابسين حطّة يا جماعة الخير؟ شو عرض فرقة العاشقين، نعمل stand up. حتى باسم يوسف اليوم بيعاني منها، باسم يوسف اليوم بيروحوا الناس على العروض على أساس إنه شو طلع يحكي على التلفزيون، هو عنده عرض كوميديا تاني، فبيلاقوه بيعمل مادته. بس ليه مثلًا بحالتك وحالة باسم يوسف ككار كمهنة إنه الإشي بينجمعوش، يعني ليه مضادات؟ أنا بانجمع لمّا بالآخر أبني عن حالي صورة إني كوميديان. أنا كان عندي بدي أكسر هذا الإطار، بس تمام أنت كوميديان إلك سنين شغال، هلّأ اليوم بديت بظرف شوي أحكي سياسة أكتر، لإنه صارت الناس صارت تيجي تسمعني، صارت تآمن فيي ككوميديان، صارت تيجي. فاليوم أنا باروح على أي بلد عربي بييجوا أهل البلد العربي مش بس آه. فلسطينيين. في عرض باريس كانوا الفلسطينية لأول مرّة بيكونوا أقل من النُص، الباقيين مش فلسطينيين. لإنّك صار أمّا ييجي حدا لبناني أو مصري أو سوري يروّح مبسوط، ما يقول يعني ما فهمت كتير بس إنه شجّعناه للفلسطيني، بطّلت هيك. صار ييجي يقول كتير انبسطنا، ضحكنا، تعالوا. آآ في عروض يعني بيلاقوك بتنكّت عن بلده، صار يجيب ناس كمان تاني من بلده، وصرت أكون موجود. يعني إذا نحكي مثلًا حالة زي فرج سليمان، طَب ما هو بيحكي
في شغله مع مجد بحكي عن حيفا بشكل، بس بيحكي مع كل العرب. فاليوم جمهوره بالعالم العربي هو كل العرب، توانسة ولبنانية وسوريين ومصريين، اللي هو بيحكي قصته. طب ما محمد منير بيحكي قصته، وزياد الرحباني، كل هاي المغنيين بيحكوا قصتهم، بس قدروا يوصلوا لنا. تمام، تروح تشجع المصري، تروح تسمعه، وانا بدي نوصل هون. ما تيجي تشجعني، ما تشفق علي، تسمعني، تحضرني، عشان ابني هذا انت بتقول الفنان اللبناني ملحم زين، وبتقدر تقول الفنان ملحم زين، بس بتقدرش تقول الفنان محمد عساف بدون ما تحط الفلسطيني. بتركبش ولا مرة. بتحدى إذا بتلاقي كلمة بدون الفنان الفلسطيني. فلسطيني إكزوتيك، يعني لازم يحطوك دائما، يجيبوها يكتبوها. أنا مش قادر أمسك الحساسية اللي أنت بتحكي عنها، لأنه حساسية من إذا مكان. أنت بدك عن جد تكون، يعني تحس إنك بنيت حالك من حالك بلا شفقة أو هاي، بدك تقدم حالك لحالك. بس هذا إله علاقة كيف تقدم حالك، يعني أنت بالآخر عندك هي مشروع وعندك الفلسطيني مش كونتنت وعندك السوداني، قوي. والفلسطيني مش التونسي. الفلسطيني في ناس تيجي لأنك فلسطيني، نقطة. براند هذا. هلا ممكن تنزل على اسطنبول، تروح عمل، تقول لهم في واحد فلسطيني بده يعمل ستاند اب كوميدي، بيعرفوني بيعرفنيش، بحبوني، بيدفعوا تذاكر بيجوا بيحضروا، بقعدوا انه شجعناه، هو فلسطيني. هاي ما بتشوفها زي ما واضحه في ناس فلسطينيه بيعرفش يطوي محرمه، بيعمل معارض. أنا لأنه بشوف إنه السياق، مشاركتك وفعاليتك بالسياق الفلسطيني بعد ما المحلي، يحضر، تمام، قبل وبعد بيعرفك وبضيف لك. بعد ما يحضر، فلسطيني، جيت انبسطت، انا فلسطين طبعا. ما هو ببين بالعرض اني فلسطيني، وبحكي اني فلسطيني، وبحكي عن فلسطين بشكل او باخر، بس انت ما تيجي لاني فلسطيني، ما حد يجي لاني فلسطيني. طيب التايم لاين اللي عندك على الفيسبوك بتشوفه سلبي ولا إيجابي للمهنة تاعتك؟ اكيد ايجابي. بالاول الناس عرفتني من الفيسبوك، بس بالمرحله صار مؤذي الفيسبوك الي نفسيا، يعني وتعب، واخذ اكبر من حجمه، والناس كلها تستناك شو بتحكي، وصرت بدي انسحب شوي شوي بهدوء. اللي يعني خلص، انا كوميديان، عندي شغلي هون، الصفحات هاي اعلن فيها عن شغلي. عملت بيج على فيسبوك بعيدة عن صفحتي الشخصية، احط عليها شغلي، انستغرام، مش عارف شو، وبحاول انسحب من هذا المكان. صار موبوء يعني، بطل موبوء مريح بشو؟ بكل شيء، بطل مريح، بطل مؤثر. أنت وين حسيت إنك لما صرت تحكي الكورونا جملة أو موقف ما فيش إشي بمرق من غير ما يكون في له تبعات؟ مش تبعات، بس الناس بصير تيجي، يعني ما بتراعي انت اليوم تعبان، انت اليوم عندك مشكلة، انت ابنك مريض. بتصير اذا ما حكيت عن موضوع، هذا موقف كأنك حكيت انه طب ليه ما حكى عن هاي، ولازم بدك تحكي رأي، وبفهم الناس طبيعي، ما انت يعني انت حطيت حالك في هذا المحل. سوري. صح. بس زي ما حطيت حالي بهذا المحل بدي اطلع من هذا المحل. يعني بدكش انا شخصيا بطلت بدي اكون هناك. ب... بكتب مرات، بحكي مرات قليلة إذا اضطريت، بعمل فيديو. يعني بالحرب من 7 أكتوبر لهلأ أنا فيديو واحد طالع حاكي عن معتز، يعني تأثرت بقصته، وقصة إنسانية شخصية يعني، إنه بس ما حكيتش سياسة فعليا. بس هون أنت يعني مستسلم لحالة سلبية، ولا شو تشخيصك لإلها لما بتكون مكان موضوع قائم، يعني مجرد الحديث عن فكرة إنه في مواقف بتقدمها بسياق عام كتير. زمان كان مكان نقاش، كان تحكي كل الآراء، مع وضد وهاجم وطالع ونازل ونتناقش ونحكي. اليوم أنت يعني إذا بتحكي رأيك بأريحية على فيسبوك، راجع نفسك. إذا قادر تحكيه بدون تشفير، وبدون تخبيص، وبدون ما تلف، وبدون ما تدور، وبدون ما وتاركينك تحكي، ومش حابسينك، ومش مسكرين لك حساباتك، رأيك ماله إشي. رأيك ماله إشي. في هو يعني بدك تراجع حالك. إذا قادر تحكي موقفك بأريحية، ماله إشي.
بالضرورة. ينفعش كل العالم ضدنا وشغال علينا وأنت نازل يعني بتقدر تحكي وتطلع وتعمل فيديوهات تسب على إمم. فلان تحكي في إشي. كنت يعني تتهم صفحات التواصل والفيسبوك وعم تنتقل من صفحة لصفحة وكأنه هاي العوالم اللي يعني بتعمم إنه هاي عوالم موبوءة. لا، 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 لأ مش بقى، بس كانت هلأ هلأ لشو كانت بطّلت إشي مريح. طب الإشي بتعلّق بمرحلة إحنا منعيشها، بتعلّق فيك أنت، بتعلّق في نوعية كتابات أو مواقف إشكالية أنت كتبتها، لا، لأ إيش تشخيصك؟ كل هي نفسها اختلفت. يعني صفّت جلادين يعني كنا هاربين من الرقابة عليها، صفّت هي الرقابة اليوم. يعني إحنا كنا اللي بدنا نحكيه ما نقدرش نحكيه بالحقيقة، نحكيه بالفيسبوك. اليوم الفيسبوك صار يمنعك تتنفّس. تقصد الفيسبوك الalgorithm والّا؟ الalgorithms سياساته و الحكومات كلّياتها. فصفى أنا اليوم بافكّر إنه الرأي الحقيقي أو مش الرأي الحقيقي، الرأي الآخر أو الرأي اللي رأي معيّن ممنوع يبيّن، وإذا بيّن يا بيسكروا حسابه يا بيحبسوه. فاللي بيقدر يحكي رأيه بهالأريحية ويصيح ويصيح ويسبسب وهذا، هذا ما له إشي يعني، وتركينه وبتدعموه وبيقدر يروح وييجي وهذا بده يراجع مواقفه. بدي أفترض إنه أنتِ شاطر كتير بالحديث مع الجمهور والتواصل معه، إمم. عشان تقدر يعني تعمل حالة الإجماع هادي، بس من أول 7 أكتوبر ما حدا ما يعني كتير ناس وقعت بأخطاء أو انفهمت غلط أو أساءها التعبير أو أيًا كان، وأنتِ كان عندك محطات فعليًا. باعتقد واحدة منها كان في إشي نقاوم أو نُباد، ننتصر أو نبات. ننتصر أو نُباد، آه. هلأ هاي بس هي آآ محطة من محطات. هاي يعني أنا ما حكيتش كتير من وقتها اليوم، ما حكيتش من 7 أكتوبر يعني كانش في إشي ينحكى قدّام اللي بنشوفه. أول إشي هي مرحلة فعليًا يعني المساحات العامة كلها، نقاشاتنا كلها، بعرفش إذا بتوافقني، بتشبه إنه حتى أنا وأنتِ بس نقعد نحكي بنعرفش نحكي بالموضوع ما فيش إشي برواقة. ينحكى. أنت اليوم في أطفال، في في إشي انمسح، في مدينة اغتيلت يعني، مدينة كاملة تم اغتيالها بجامعاتها، بمدارسها، بطلابها، بجوامعها، ببيوتها، بمرافقها، ببشرها. كمية اللي صار لا يحتمله عقل يعني. الأشهر الأولى ما كانش حد فينا واعي لشو بصير بالحياة أصلًا. هلأ ننتصر أو نباد، الجملة اللي صار عليها خلاف، هي ببساطة شديدة كان تشخيص للواقع، ما كانتش شعار. هلأ هم أخدوه، في مجموعة ناس أخدته شعار، وبعدين صارت الناس كلها تمشي وراهم بدون ما حتى تراجع. وأنا ما كان عندي ولا راح يكون عندي أوقف على فيسبوك في نُص إبادة، في نُص دم، في نُص ولاد صغار، يعني بدون أطراف، أقول لحظة بس. علاء أبو دياب ما قصد هيك. يعني شو السخافة والنرجسية تقعد أنت تدافع عن حالك في اللي بيصير يعني، يا سيدي وأنا زفت. يعني إذا أنت فاهمني غلط فهمني غلط. هلأ إذا صرت فاتح الموضوع وفاتح الموضوع، الناس أخدته كأنه شعار، كأنه أنا وقفت وقلت ننتصر أو نبات، تعرف كيف الوطن أو الموت، يعني النصر أو الشهادة. أنا مش هيك، يعني لا كان قصدي هيك ولا أنا باحكي هيك بشكل عام. يعني البوست ببساطة كان إنه أنا شايف شو كان سياقه وقتها؟ كان سياقه. أنا وقتها كنت شايف كان في كم ضربة كبار و400 500 ألف جندي مجهزين. أنا شُفت بتشخيصي إنه هاي مش معركة، مش حرب جايتها تحقق استحقاق سياسي يعني، مش جاي إنه لو سمحتوا اعملوا كذا وبنطلع، أو وقعوا لنا على كذا وبنروح. هاد جاي يخلصوا علينا، جايين يبيدونا. هذا واضح إنه إبادة. فيا جماعة الخير، إنه بما إنها واضح إنه إبادة فيش إشي نعمله، إيش ما نعطيهم ما رح يرضوا. فيا منوقف مع بعض، بنرفع معنويات بعض يعني، ومنقاوم أو مننباد. فيش حل يعني، يا مننتصر يا رح ننباد. علنا ننجو. يعني أنا بالآخر كاتب اللي بيستثنوها هي علنا ننجو. فيش حدا بيقول علنا ننجو، فيش الوطن أو الموت علنا ننجو، فيش النصر أو الشهادة علنا ننجو. نصر أو الشهادة واحد عارف طريقه، بحكيش علنا ننجو. هلا فات نمر هون علينا.
نمر جوعان، بدرش أنا وياك نفاوضه أو نحكي معه أو شو رأيكم نرجع لورا خطوتين، أو تاخد بالله تاخد التلاجة وتروح بتسامحنا، فيش مجال، جاي ياكلنا. النمر كتير كبير كتير قوي، راح أقول لك اسمع يا من قاتله يا رح ياكلنا. هذا تشخيص، هذا مش شعار. فجرب يا أحمد امشي وين هون وأنا بمشي هون علنا ننجو. هلا اجوا اقتطعوا مجموعه من الناس من السياق او فهموه غلط، يمكن بديش يعني بتعطيهم benefits of the doubt يعني. وسحبوا وكأنه انا بقول للناس موتوا من برا، يعني ننتصر او نموت مش فارقه معنا. انا مظاهره بدعيش عليها، امسك فيسبوكي من اول ما انخلقت لليوم مظاهره بدعيش عليها، اذا ما كنتش قاعد اول واحد بدعيش عليها. المرة الوحيدة كانت وقت نزار بنات الله يرحمه، ووقت كنت دعمت وقت حراك بدنا نعيش، لأنه الحالتين كنت أعتقد إنهم جوا المدن ما في خطر على حدا، مش حدا رح يموت إذا بيطلع يتظاهر بالمنارة. بس ولا مرة قلت لحدا اطلع ضوء على حاجز قلنديا يا زلمة، ولا مرة قلت لحدا اطلع على ولا محل. وهذا في ناس بتزعل مني، كانت تقول لي الناس عندك منبر ليه ما تحشد ليه ما تدعو. ما بدعو أنا مش موجود، ولا بقول للناس موتوا وأنا مش موجود، ولا برضه أقول لك اطلع مظاهرة وأنا مش فيها. كده أنام أنا هذيك الليلة، بدي فجأة من واحد ولا مرة دعا على مظاهرة وهي بتحدى عليها. اطلع لف، إذا بتلاقي مرة واحدة بقول الناس اطلعوا اعملوا كذا خد شو ما بدك. فجأة أنتقل من هون لا ننتصر أو نبات شو طارق بن زياد. أنا فكرة كانت تشخيص بسيط للي بصير، إنه هذا اللي بصير هاي مش حرب، هدول مش جايين يحاربوا، هذا النمر جاي ياكل بس، مش جاي بيعملش ولا اشتري. علنا ننجو يعني. هلا عجب الناس ما عجب الناس، بس هو اكيد مش شعار، واكيد مش دعوه للناس انها تقاتل او تنباد او مش عارف شو. وبيطلع ليش، واذا انا عن جد بفكر عن حالي هيك يعني بدفن حالي بالحياه. اذا انا بدي اقول لاطفال ولا ناس وهذا انتصروا او انبادوا، قاعد برا انا بشرب قهوتي، ولا يعني بتسجمش حتى مع شخصيتي ولا مع ايش بعمل كنت ولا قبل. بس كمان مره ما كانش الوقت مناسب. آه، كتير رح تكون منتقدة وبايخة دافع عن حالك، يعني انت فيش اشي كان له قيمة في ذاك الوقت. واهم اشي اول اشي ملوش قيمة هي ذواتنا اللي قاعدة بتتفرج من برا. بس هاي المرحلة علاء ليش هالقد فيها حالة الشد والإلغاء؟ يعني كل ما سبق وبظن يعني كنت أعتقد اي أسوأ سنين حياتنا كانت يمكن الثورات العربية. أكيد الظرف اللي إحنا بنعيشه كتير أصعب وهو بمسنا على مستوى شخصي. شد بس الالغاء. في تجرؤ بالإلغاء على مستوى جماعي. أي حدا بده يلغي أي حدا بفوز، دايما في له في دم مريدين. يا زلمة، في دم وفي ضعف، فنحن بنتفشش في بعض. يعني بتلاقي الناس تركت الموت دقت في أنت معتز. شفت مثلا هاي قوائم الإلغاء إنه هدول شفت ناس إحنا ما بدنا إياهم، أو هدول ناس ما حكوش، اه، أو ما هو هدول الله لا ناس حكوا. يحكم الله لا يحكمنا بحدا. احنا فجأة بنصير بدنا نمسك العالم، وفي ناس قاعدة كمان شاعر انها بتعملش ولا اشي بصير تتفشش. كل هاي الاشياء كنت اطلع بقول مين قادر، والله مين قادر، والله مين قادر. يعني حتى معتز عزايزي لما هجم عليه شو عمل ولا حكى؟ موقف عجبك موقف ما عجبك، ما انت داير وجهك عن ولاد صغار بلاروس، دير وجهك عنه يا زلمه. يعني تواضع، ما انت تواضع، انت مش قاعد تعمل اشي، تواضع. والله العظيم بشوف طب كيف قادرين تشاركوا بحملة ضد فلان او ضد علان؟ زلمه بهداك الوقت كنا منهارين. يعني أنا الفيديو الوحيد طلعته عشان معتز خلصته ببكي يعني ما قدرتش اكمله. كيف انت جاي قادر هلا تحاسب والله فلان كتب، وكأنه طبعا رأي العالم يعني عم أفرق. يعني شو في صورة أبشع من اللي شفناه حقيقي لايف موجود وانت. بس شو بدها تعمل الناس اللي قاعدة في البيوت؟ شو بدها تعمل؟ بدها تقول أنا ضعيفة وكذا ومتخاذلة، أنا كتبت أنت ما كتبتش. زائد طبعا إنه في ناس قاعدة بتشتغل سياسة تحت الدم، بتصفي حسابات تحت الدم، بتشتغل بطريقة منهجة ومنظمة وجروبات ومجموعات وفولورز وابعتوا واهجموا هون واهجم هناك. قذارة يعني، أقل ما يقال عليها. ما كانش في تاريخنا هيك شيء في حياته. ما عمرنا صفينا حسابات تحت الدم، ما عمرنا اشتغلنا سياسة تحت الدم. أبو عمار كان يعتقل معارضين ويعذب معارضين. لما تحاصر خلص الموضوع، انتهينا. كان يعني عشان ما حدش انه كان يدعم كمان عمليات، يعني معروف صار هلا بس القصد انه ولا مرة كان ما حدث قبل المعركة بيأثر على موقفي من المقاتل في المعركة.
بذات السياق اللي قاعدين بنحكي عنه، اتطلّع معي إنه في حدث دائمًا أكبر، بيكون دائمًا في حدث كتير أكبر، اللي أنت بتستغرب ليش الناس ممكن تنشغل في post لفلان أو tweet لعلان أو صورة لفلان أو فلانة أو كذا. في الوقت اللي بالأخبار لمّا باكون أقابل مثلًا حدا متل إسلام بدر أو بتحكي مع مراسلين أو صحفيين موجودين في غزة، هم بيشكوا من قلة المساحات الإخبارية اللي يحكوا فيها، يعني أنت ما عندك حيّز إنك أنت أصلًا تغطي كل الأخبار، المراسلين مضغوطين، القنوات الإخبارية مضغوطة، ولكن مش قادر أفهم في حيّز بالفضاء العام لمناقشة علاء أبو دياب يعني، أو إنه شو كتب هلأ أو في شو ساوى. مجموعات صغيرة هي بالآخر القصة، مجموعات اللي بيتحركوا يعني النقاش ممكن يصير. الناس التانية مش فاضية لهذه الأشياء، الناس جموع الناس. بس هاي الناس اللي عادةً هي مؤثرة ونشيطة ومش عارف شو، هاي شعرت بضعف شديد وبعجز يعني. فأنا شو باقدر أعمل لفلان الفلاني في الجيش، أو الرئيس الفلاني لدولة عربية أو كذا، لأ. فأنا وين باقدر أأثّر؟ مين بازعج؟ بازعج علاء مثلًا، بازعج X من الناس نجيب سيرة حدا، فلان من الناس بدناش نجيب سيرة حدا، فهو عاجز. يعني لمّا يقعدوا مجموعات مثلًا بدها تشتغل سياسة تحت الدم، تحت النار والقصف والهي، بهاي الطريقة اللي مش نضيفة. طَب هو مين بده يهاجم؟ مين الخصم السياسي اللي قدّامه؟ هلأ مين خصم سياسي قدّامه؟ ما فيش بن حدا، فبتفشّش، بيطلع بيقول مين؟ هات ندوّر في الدفاتر القديمة. إيش فات هلأ أنا بانبسط والله بمراحل، باحس حالي مهم، يعني إذا لسه أنا مش فاتح تُمي من كل وقت وما زالوا يعني بيشعروا إنه أنا بنفع يعني يهجموا علي. وزائد إنه في إشي تاني، آآ في خطاب لفظته الناس، يعني قرفته، وهذا الخطاب بيحاول يرجع بإنك تناقشه، يعني حتى لو بتسب عليه، مجرد ناقشت وأعطيته شرعية، والناس بمجملها بافكر رافضة تناقشه هلأ. يعني في خطابات وقحة عم تطلع على التلفزيون، عم تطلع بالإعلام، مرات بتطلع بفيديوهات. هو بيقول لك يعني سب علي، بس إذا بتسب علي وبتناقشني بتصير أنا شرعي، بصير موجود، أنا مش ببطل. فاهم عليك هون. وأنا بديش أجيب سيرة حدا، بس بتلاقي في ناس ناطقين بيطلعوا على التلفزيونات أو كذا، بيحكوا، ما بديش أعطيه شرعية حتى أحكي مين هو أو أحكي فهمت، مجموع فالناس ما بدها هو بصير يحكي آراء وقحة كتير وغلط وكذب، بس إذا بتناقشه رجع على الحيز العام، آه. فبياخد شرعية من إنك ناقشته حتى لو بالعاطل. سبني بهمش، بيستفزك أكتر، بكتب بوست يعني بيستفز الميت بقبره. ناقشني سب علي خلص منصير رأيين في المجتمع. لا، لا، ممنوع تعطيه هذا المساحة، ولا حتى تسب عليه ولا تجاهله كأنه مش موجود. هاي الآراء يعني بدك تموتها بإنها ما حدش يشوفها، لأنه بالآخر هم دائرة صغيرة، يعني لا يمثلوا إلا مشغلهم يعني. علاء بتحس أحيانًا إنه هاي ضريبة من ضريبة الشغل اللي أنت اشتغلته على حالك، على الجمهور اللي أنت قررت تتواصل معه، مساحات التأثير الواسعة اللي فتحتها لإلك؟ هلأ هي عشان ما نعطيش الإشي يعني أكبر من حجمه، هي ضريبة إنك أنت شخصية عامة وإمتى بلشت تشعر إنك كل أنت الوقت. شخصية عامة؟ آآ وإمتى أول هيك موقف والّا شي كان هيك trigger هلأ إنه هي أوكي. بالأول بتعطيك الإيجابيات، يعني بالأول بس الناس توقفك وتسلم عليك وتحبك وتستقبلك بالمحلات وبتاخد، بعدين بتصير شوي تضغط عليك لأنك بتصير الناس، ما أنت ناس بتبدأ مرحلة بتحبك كتير، بعدين بتصير تعود عليك، بعدين بتصير ناس تكرهك لأنه في حد لأنك معروف كتير، فبتصير بدها تطلع من المجموعة، بتحبش تحس حالها mainstream، فبتصير تهاجمك. هي كانت تحبك ما عندهاش مشكلة معك، وهون بتصير آه يعني أي حرف بتحكيه أو أي كلمة بتحكيها تهجم الناس عليك، وتمن طبيعي جدا لأنك أنت بمقابله كمان ماخذ كتير أشياء. يعني أنا شو أنا ببيع محبة الناس، يعني أنا محبة الناس
تصرف علي، أنا باعمل stand up، الناس إذا ما حبتني ما بتحضرني، مش حدا بييجي يسمع واحد بينكت بيطيقوش، لازم يحبوك. هلأ ففي ناس فعليًا physically عم بتورجيك حُبها، وفي ناس قاعدة بتسب عليك. مش عاجبك هذا المعادلة، توقّف اللي بتسويه، بتسكّر فيسبوكك، بتروح بتشتغل، بتلاقي تدبّر وظيفة، بتصحى الساعة 07:00 08:00 بتكون على مكتبك، 16:00 بتروّح، ولا باتحداك إذا حد جاب سيرتك بحرف، ولا حد رح يجيب إمم. سيرتك لا منيح ولا باطل، سهلة. بتستحضر موقف هسّه وأنتِ قاعدة بتحكي إنه هون شعرت إنه في phase تاني بالحياة العامة أو بالشهرة؟ يعني كتير مرّات كانت مؤذية، كتير مرّات كانت حلوة، بس بالآخر ما هي محدودة يعني إحنا مش عم لا نحكي حُب على بس مستويات عمرو دياب يعني بفلسطين، فيش هيك إشي، يعني في ناس شوي بتعرفك أكتر من غيرك لا، يعني، لأ، بس أنا أكتر من اللي مش قاعد جنبك. باحكي على مستويات شهرة، قاعد باحكي فعليًا إنه في مرحلة مثلًا بعد ما خلّصت بلّشت تعمل عروض أو بعد ما سكّرت العرض الأول بكذا أو بلّشت تعمل عروض برّا أو كتبت موقف ما فضرب ضربة تاني، أنا لهلأ مش مستوعب اللي بصير، لهلأ مش قادر تمسكه. ولا فاهم شو بصير، ولا فاهم ليه ناس تيجي، ولا فاهم إيش اللي باقدمه، ولا ومبسوط إني مش فاهم، يعني مش قاعد وأقول والله هم بييجوا لإني باعمل، ما عم بييجوا، بيحبوني باحبهم، بانبسط فيهم، بس يعني مش كتير مستوعبه يعني صراحة. علاء الكار ومسارك بتعارضوا مع شغلتين حكينا فيهم كل واحدة لحال من مكان، بس هيك بدي أجرّب أجمّعهم مع بعض. في من مكان فكرة إنه إحنا مفهوم الحداد هو المفهوم السائد بالفضاءات العامة حتى لو أنا عامل حفلة بالدار. أوكي، ففي زي كأنه لما بدي أطلع الفضاءات العامة أنا أقل نكتة وأقل ضحكا وأقل مشاركة وأقل كذا، أو حتى فكرة هاي تجمعات لأشياء غير ثقافية أو غير سياسية بشكل مباشر دائما في عليها حوار، يعني في عليها إشارة بالظروف العامة اللي إحنا عايشينها. ومن مكان تاني كمان أنت من الناس اللي رجعت تشتغل في وسط الأحداث الكبيرة، فعليا شقت مساحة، يعني حكيت أنت كيف بلشت. بس هدول النقطتين فعليا أنت شو معادلتك لإلهم؟ لإنه مثلًا باحكي مع علاء وفي بالي حاليًا حتى أصحاب مشاريع صغيرة بعاد عن نوعية المحتوى أو الأداء اللي أنت بتعمله، إنه مترددين يسوقوا لمشاريعهم، فالناس بتعرف كانت بالأول مستغربة إنه في حدا رجع يشغّل مشروعه أو رجع يسوق لقصته أو رجع يعمل شيء ما. فالأشياء يمكن الوحيدة غير المستهجنة هي الندوة ثقافية أو فعل ثقافي أو بتعرف فن ملتزم ممكن تمرق. بس هدول المساحتين أنت اشتغلت يعني شقيت طريقك في وسط الإبادة بمعادلة دقيقة باعتقد. صحيح إحنا بالفترة الأولى بالعروض الأولى كنا يعني بالذات عرض لندن بعديها عرض بيروت كان إلها شرعية معينة إنه هذه عروض أصلا بيروت عم تتعرض لقصف، لندن كان عرض خيري، بيروت هاي كانت في سياق أنت عم تتحدى، عم ترجع، الحرب طويلة، بدك تأقلم، أنت بتحترم شغلك، بتحترم شو بتعمل، العمل عبادة يعني. في ناس بتقول لك أنا طالع على الشغل، لا إحنا بدفعش عملي أنا يصفي قليل أدب يعني، وعملك أنت مهم. لا بحطه بإطار مختلف بالإعلان، بكيف بكتب، في كيف بحكي، في قد إيه في موسيقى، براعي هاي المواضيع. بس بدنا إحنا مجتمع بده يكمل وبده يشتغل وبده يساعد بعضه وبده ينتج وبده يفتح بيوته. بعرفش أعمل إشي تاني و وباحترم شو باعمل، بفكرش إنه هذا اللي باعمله يعني بينفعش أعمله أول يوم ولا أول يومين ولا أول 4 أيام ولا، بس في فترات طويلة آآ مضطرين إنه نرجع نوقّف. هلأ أنا مش عم باناضل هلأ عشان ما حدش يفهمني غلط، مش إنه نرجع نوقّف لأ، بس في مساحات بطرق معيّنة كلنا تضررنا بشغلنا، طبعًا كلمة تضررنا هاي تحطوها 100,000 تحت 7,000 يعني قوس، لإنه بيجيش جنب أصغر بيت في غزة، بنحكي تضررنا بمفاهيمنا البسيطة السخيفة تبعة العالم اللي مش تحت القصف يعني. آآ وهذا أقل إشي نعمله، بس إنه بالآخر مفروض علينا ومش متأكدين من شو بنعمل، يمكن كل اللي باسويه غلط وحياة الله، أنا جد أنا كمان مش فاهم، كل شي جديد علينا كلّياتنا، هل لازم أوقّف، لازم أرجع أشوف إشي تاني، أتعلّم أسوق باص، ما باعرف،
مش متأكد من شو باعمل، بس بافكّر إنه اللي قررته أو باعتقد ما إني قررته إنه هذا كان الطريق الصح. أنا يعني مرّة تانية باسألك وباسمع ناس أصدقاء أو حتى من عن ناس حاكي عن مشاريعها، من كيف قاعدة بتجتهد. في إشي بتحس بالسياق العام، مرّة تانية حكيت لك إياه قبل شوي، مفهوم الخسارة، إنه والله ما طلّعتش ولا إشي من أول 7 أكتوبر. كل كتير أغلب والإشي التاني الأشغال. الحداد. بعدين أنا صرت أتطلّع إنه طَب يعني في إبادة قاعدة بتصير في غزة مفهوم، إسرائيل قاعدة بتقصف هناك بتدمّر البيوت، طول كرم جاي هالدور، نابلس جاي هالدور، الحكي فعليًا على التهجير هلأ من كل مكان. فالناس فعليًا زي كإنه مش فكرة إنه اكسب وقت قبل ما تنطرد أو تنباد، بقدر ما إنه إذا إسرائيل اليوم قاعدة بتضرب في غزة، أنا مش لازم أتصرّف إني مضروب في طول كرم وميت. أنتِ لسه في مجال عندك تشتغل، في مجال عندك ما تنتج. ومن مكان تاني باكون أفكّر أحيانًا إنه لأ، إذا أنتِ مستغني هالقد عن المصاري اللي ممكن تعملها، اعملها وفيد الناس فيها. مزبوط، بس هي القصة إنه الأدب. لا، لا، مفهوم الأدب الأدب طبعًا، مفهوم، يعني طبعًا. بينفعش تطلع تقول تفضّلوا على محلنا بنفعش الجديد. بنفعش بينفع تفتح محلك جديد وتقول اتفضّلوا يا جماعة طبعًا، طبعًا، يعني طبعًا، مضطرين نكمّل طبعًا، الافتتاح يوم 5 الشهر. طبعًا. بس ال يعني التأدُّب في حضرة الموت يعني. والإشي التاني اللي هو صعب، اللي كانت فعليًا في جهات تنظيمية أو غيرها اللي بتأطّرها، اللي هي قضية الحداد. أشكالها أو فاعليتها، إنه اليوم ما في أدوار. يعني أنتِ ما في حدا عم بينظم شيء ما بشكل جمعي أو يدعو الناس إلى فعل ما، فأنتِ تشعر إنك يعني إذا عملته بإمكانك تكمل حياة. فأنت شو ما عملت بتضلك هيك مربط، يعني مش حاسس حالك عملت. ياه! وإشي تاني ما قبل الإبادة، لسه الإبادة حدث هالقد واضح يعني، بس بعتقد قبلها حتى إنه أنتِ بتشوف في حدا بال48 مثلًا عطّل حاله هداك اليوم لإنه في شهيد بأم الفحم، بس قبلها 12 بجنين ما وقّف. لإنه لمّا بتزيد الحالة بتصير المناطق تسكّر على حالها، هذا من الانتفاضة التانية بدأت. إمم. الانتفاضة الأولى كان إذا بتستشهد حدا بجباليا بتسكّر جنين، لإنه كانت الأعداد أقل. بعدين قرروا بالانتفاضة التانية لمّا زاد عدد الشهدا إنه كل منطقة بتضرب لحالها، لإنه بتنشل البلد إذا على كل شهيد، لإنه كان كل يوم في شهدا. وهذا يعني كان من أدوات التأقلم الفلسطيني عشان تقدر تكمّل مجتمع ما ينهارش. الإبادة كحالة هي مستمرة مش رح توقف. يعني لو وقفت الحرب اليوم، طب ما أنت ناسي المستشفى والشارع والمجاري والتليفون يعني هي رح تضل مستمرة. في ناس بدها تتعامل معها كحدث له تاريخ انتهاء، يعني اصبر لآخر الشهر. ما هو مش الإبادة حتى لو هلأ أعلنوا وقف الحرب، الدمار والإبادة هي مستمرة. نتعامل كلنا نعرف كلياتنا كيف بدنا نعيش مع الحدث الجديد، كيف بدنا نخلي حياة أهلنا في غزة آآ أفضل، كيف بدنا نحاول نشتغل. هلأ هذا زي ما كنا نناقش امبارح مع شباب من غزة، إنه شو دورنا طب كشعب؟ ما بينفعش نضلنا متفرجين. صاروا يحكوا لنا هم إنه هذا حكي دول يعني، إشي كتير كبير، إشي كتير دمار لا تتخيلوا. بس فكرة إنه نتعامل مع اللي بيصير إنه له تاريخ إمم. انتهاء، يا ريت، ومؤلم إلنا كلياتنا، وبالذات الناس اللي يعني مش قاعدة بتشوف القصة وبتشخصها. هو عايش وشايف إنه بيته اتدمر والإشي هذا ملوش تاريخ انتهاء، ومدرسة ابنه ملهاش تاريخ رح ترجع. هاي الكارثة الطامة الكبرى، واللي بدنا نبدأ نفكر كيف كل حدا فينا لو من جلده يعني بده يساهم إنها تخلص تنتهي هاي فعلًا الطامة الكبرى بإنك أنت توقف. بتشوف ناس ب يعني تُجرح حتى ممكن من هذا النقاش، لإنه بمحل بتشوف في لمّا بتحكي مع أصدقاء في غزة، تشعر دائمًا بيحكوا بشهر 11 في صفقة أو بشهر 12 تخلص الحرب. دائمًا في بعد شهر وشهرين فعليًا إنه في تاريخ ما بيستحضروه، لإنه في نهاية لهذا الواقع اللي موجود. بس أنت لمّا تيجي تشوف حتى فكرة السياسي على مستوى الدول، على مستوى الإقليم، عم تحكي فعليًا بإنه في حالة رح نستمر فيها لفترة، في إشي يعني أنتِ ما بتعرفي شو تعمل فيه. يعني يعني بتحط حالك محل أي أب جوا أو في غزة، بتقول طب يعني فيش الفصل الجاي ولا في الفصل الجاي ولا وين بده يدرسوا الولاد؟ وين أنا أقعد بالشتا؟ طب بدي أشتري كسوة ولا بديش أشتري؟ رح آكل رح كل فكرة إنه هذا الإشي ما إلوش نهاية واضحة زي أي حرب تانية
مرعبة الفكرة، مرعبة، مرعبة لكل حدا غير يعني. علاء بذات السياق هاد أنتِ دائمًا كنتِ تعرّف حالك ما قبل الإبادة أنا والنقد البناء يعني عداوة، عداوة، صحيح. هلأ هي إلها قصتها. بس بتشوف أصلًا في هذه المساحات، في أي مساحات للنقد بتحس مشروعة؟ قلبي مطفي والله، أنا قبل كيف بعد. باحس إنه مين بدك تنتقد؟ يعني إيه شو استفدنا؟ يعني هو انتقدنا، يعني هلأ أنت بدك تيجي مين؟ قُل لي، أعطيني حدا. يعني اليوم المواقف صارت واضحة، يعني اللي يعني بتنتقد حدا مش منتبه، بس يعني اللي باني مواقفه كاملةً على هزيمة شعبه، هذا شو بدك تحكي معه؟ معقول مش منتبه يعني شو بدك تنتقده؟ إمم. زي هذا اللبناني اللي بالثورة قالوا له يعني مش هيك بتوصّلش رسالة، قال له مين قال لك بدي أوصّل له رسالة؟ آآ الناس اللي يعني عملت 7 أكتوبر يعني، شو بدك تنتقده؟ يعني وانتقدته إن كان صح والّا إن كان غلط، شو بده يصير؟ شو يعني خلص في معركة شغّالة وخلص خلصنا يعني. يعني بفكّر الحكي ماسخ ما لوش معنى، خلص تقعد تقدر تساعد ساعد، تقدر تساعد. يعني شخّصتها وطلعت غلط، أعطيته الحل، شو؟ يعني كل الفكرة هلّأ الحدث كتير كبير، يعني الحكي تافه أيًا يكن، ما لوش معنى. ما قبل هذه الحالة شو كانت مساحات النقد اللي بالنسبة لإلك بناءة كنتش بدي أوصّل له ومش رسالة. بناءة؟ كنتش بدي أوصّل بالضبط، هي ما كنتش بدي أوصّل له رسالة، حكي فاضي، كل واحد عم بيعرف شو بيعمل. الناس نضيفة بدوائر معيّنة، ممكن تنبّهني بإشي غلط، أنبّهك على إشي غلط، نحكيها وأصلًا بتحكيهاش يعني بشكل علني، بتحكيها بالتليفون. أمّا نهج ومنطق وتيجي تقول لي وصّل له رسالة، توصّلوش رسالة، مسخر بس، تمسخر عليه. مش شغلتي، مش شغلتي. مش فاعل سياسي على الأرض أنا. أنا كوميديان، حُطّني بهالحجم، هالقد حجمي. بس أنا عندي مشكلة عن جد مع إنك بتموضع حالك في كوميديان هيك بلحظات لمّا تحس إنه بنجيب سيرة الدور التاني، اللي أنت أصلًا موجود عندك وبتعمله. يعني أنتِ عندك مساحات تاني، وهاي بدي أحكيها يعني في كمان حدا تاني اللي كمان بيأدّي أداء فني، إشي مختلف مثلًا مغني ما، فبقول إنه أوكي أنا ما بدي كمان كيف أنتِ بتقول أنا ما بدي الناس تسمعني عشان أنا فلسطيني، أوكي، وإحنا ما نعيّطش ومش عارف إيش وبنعمل أداء مهم وهينا بنشتغل شغل كذا، بس إنه كمان لأ في إشي هون مربوط ببعضه، وأنتِ كمان في دور عم تعمله على مستوى التعبئة والّا على مستوى التأثير والّا على مستوى التنظيم. إذا هو مش نتيجة كمان، لإنّك أنت شخص مأدلج، فباحس إنه ليش هاي الزاوية اللي أنتِ مريحة لإلك فعلًا، وبتقلل التوقعات منّك، وبتخلّيني أقول واو الله يعطيه ألف عافية على كل موقف إضافي أنت عطيتني إياه bonus، بس فعليًا لأ، يعني أنا باحس علاء أنت في عندك دور، أنت comedian وعندك دور تاني مش جاي من زمن الinfluencers من قبله. ماشي، بس هذا شو قد إيه مدى تأثيره؟ يعني يعني هلّأ إذا مننظّم مظاهرة، يعني أنا وأصغر شاب جديد بالشارع حِرِك بيكون أحسن منّي، أنا وين المكان اللي باكون أقوى من الكل فيه؟ هو بالكوميديا. يعني لمّا أنا باكتب إشي post جدّي، في ناس بتكتب أحسن منّي 100 مرّة وبتحلّل سياسة أحسن منّي 300 مرّة وموقفها أكتر دقة وأفضل وأجمد بس بيعرفش يحُط اللي بيحكيه بنكتة. فطبعًا أنا مش واحد يعني مش ذا بُعد واحد يعني، مش رسمة على الحيطة. أكيد وباطبخ كمان وب وباخُد ولاد على المدرسة وعندي يعني أشياء بشخصيتي، بس الإشي اللي أنا يعني هو مكاني واللي أنا باقدر أكون فيه وما حدّش بيقدر هو أنا كوميديان، أنا كوميديان. وإنّك تعطي الكوميديا شو بسمّوها؟ يعني تغلّفها بالرسائل وإنه هي تحمل كذا وبدها تغيّر الجماهير إذا يعني حكيتها قبل هالمرّة، إذا هالقد قوي اعمل حزب. الكوميديا موجودة لتعرف تحكي اللي ما بتقدر تحكيه. إمم. بالآخر تيجي تقول
بس كيف كان قصدي أنا، إنه أنا كان قصدي أعمل كذا كذا. إذا قصدك روح اعمل حزب، أنت قوي كتير. كوميديا للي مش قادرين يحكوا، كوميديا للي بده يفكفك في أقوى authority في البلد بدون ما ينطخ. إذا هذا الحدا فاهم شو بيعمل ما ينفعش يجي يشرحه، بكون أهبل، بيعترف في حاله يعني. والكوميديان اللي بشوف كل إشي في الدنيا مسخرة، هو عقله هيك بيشتغل هيك راكب، بيجي بيعطيها بعد جدي، بطل هو كوميديان مش منيح. يعني أنت بتشوف حالة مش عارف كارثة بتشوفها بتقدر تبني منها نكتة منيح، بتقوم الكوميديا تبعتك بتعملها جاد يعني. إمم، إمم. يعني أنت بتقدر تقلب المأساة تاخدها بتشوفها بطريقة ساخرة يعني اللي بيقدر هيك بيقدرش يشوف. هذا اكتشفته أنتِ كيف كان مسارك قاعد بيتطور كنت قاعد تكتشف هذا الحكي يعني. بس هي أنا كل عمري ماخد كل شي هيك، بتقدرش تشوف إشي جد، إذا بتشوفه جد خلص فرطت، أنت مش كوميديان منيح. يعني أسهل إشي وأسخف إشي هو الكوميديا اللي بتعملها، كيف بدك تشوفها جد؟ إذا شُفتها جد يعني فأنت بالتالي كل شغلك آآ بذات هذا السياق المسخرة وتفكيك الأشياء، باحس أحيانًا في شُعرا بتكون خاصةً في الأشياء اللي بتنعمل ارتجال مع الجمهور تفاعلي، في شُعرا بتكون ما بين إنه في تنمُّر أو في آثار سلبية رح تكون على الشخص اللي قدّامك بتصير عادي، تكسره. بتصير شو يعني بيجمد، بصير هاي التنمر هاي جديدة بتخلق بالراحة، بتطلع بالراحة. ناس بتجيب ناس بالراحة. لا، لا، أنت جاهز لهذا الموضوع لا والله بس بشكل defensive يعني. بس أنا باحكي لك هون في شعرة أحيانًا فكّر فيها وقُل لي إياها، في شعرة ما بين فعلًا إنّك أنت قاعد بتنكّت على واحد دخل مأخّر أو مشهد أنا شُفته، واحد ومرته جابوا ابنهم معهم وأنا باعتقد إنه يعني منازلكم جنة أطفالكم لحالك مش لازم تحكيها هاي واضحة. إجوا الجماعة وأنتِ باحس إنه كنت ماشي على خط أحمر. بتعرف أنا مين مطلع من العرض عشان ابنه بكي؟ نزار بنات، حمل الولد وقعد برا، الله يرحمه. حسيت شخصيته ضعفت، حسيته يعني تأثر. بس يعني ما جاوبتنيش على سؤالي، هسّه أنتِ بالإشي بيرجع يعني لهونيك، قصدي أنا ما باقول شو بأثر على الشعرة، شخصيات الناس. بس انساك هذا إشي لأ بيأثّر، كيف بيأثّرش أنت بتعرف كل الناس يعني؟ يعني أنت بالآخر في سلطات اليوم تمام بتمرّق لك نكتة وبكرة بتزعل منّك أو بتنزعج وبتشحطك يعني، بنفس الوقت في بشر أفراد موجودين قدّامك، شو الشعرة تحديدًا بهذا فيش الجزء وأنا باعتقدش إنّك أقول لك إشي، بتعمله أحكي لك كلّه يعني. هلأ الله يرحمه نزار أول إشي، بعديها قُل. قعدنا ساعتين نضحك عليها. المهم آآ أنا بامزحش كتير مع الناس زي ما عن جد الcomedians بيمزحوا مع الناس. إذا بتشوف محلات تانية بيعجبوا. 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 إحنا عندنا في كتير ناس جاي تعرف شو هو الstand up أصلًا، مش شو علاء بيعمل. إمم، يعني إمم. بتطلع من العرض بتقول لك ما حبيت الstand up، مش ما حبيت علاء، وبالنسبة له خلص أنا الstand up هو هيك، ما شافش إشي تاني ولا بده يشوف بعدية، كرهته في القصة كلها. فالناس ما مستوعبة إنه هذا المكان بييجوا الcomedians بتمسخر على العالم، فكتير باكون حريص وكتير باكون دقيق وكتير بانتبه إني ما أمزح مع الناس، بلاش حد يرد رد يوتر العرض كلياته. بس الأشياء الأساسية المكتوبة بالتيكت، العرض يبدأ 7، ممنوع الأطفال، لإنه ليه؟ لإنه اللي جنبك بيسمعش النكتة، كتير إلها علاقة بإني أضل شادد انتباهك. النكتة بتنبنى بتسوي تنشن، بتسوي توتر، وبتضلها وبعدين بتفك التوتر لما تحكي نكت اللي بنعرفهم تبع مرة واحد صيني واحد فرنسي وواحد أمريكاني. طب مو بيقدر يقول لك آخر واحد شو سوى وخلصت النكتة. ليه بيجيب لك التلاتة؟ عشان بيبني توتر بيبني توتر بيبني توتر وبينفسه بالآخر بالبنش لاين بيفجر هذا التوتر وبتضحك أنت. إذا في نص واحدة من هدول أنا لغيت شتتت انتباهك، شوي الولد بيبكي شوي، راح عليك العرض. وأنا بالنسبة لي أنت حدا أنا بيطلع له عندي منتج، إذا بدنا ناخدها هيك، أنت شاري مني بلوزة، ما ينفعش أعطيك إياها بلا كم وأعطيها لجنبك بلوزة بكمين. كل حدا حقه يكون في أفضل ظرف لمشاهدة العرض وياخد حقه كاملا. أنت بتعتدي على حق الآخرين لما بتجيب طفلك على العرض. وعشان ما أقول لك هذا الحكي بشكل جدي وأزعلك بجيب لك إياها بمزح. ف
بالآخر باطلب منّك إنّك تقعد معه لإنه العلاقة بين الأب وابنه منيح يكون في تواصل وbonds وكذا وتفضّلوا برّا. بس هي أوقات هذا الإشي التفاعل مع الجمهور أنت بتعرف تعملها؟ بتشعر حالك تعرف تعملها بمعادلة مضبوطة؟ بمعادلة مضبوطة ما باعرف، عشان هيك باحاول أعملها أقل عشان إذا فلتت لإنّي أنا بافكّر بعد ما أحكي، إمم. يعني باسمع معكم، أنا باحكي بعدين باسمعني، ومرّات بيعجبني مرّات بيعجبنيش فلإنه لساني أسرع من من عقلي، فباخاف، باخاف أفرط العرض، باخاف أسمع كلمة غلط، باخاف حدا يحكي إشي يتنشن العرض كلّياته، باحاول بالحدود الدنيا أعملها. وبجانب كمان كل هذا الشيء أنت في إشي ميزك إنه الناس كانت بتيجي بتشوف في حدا مأدلج، في حدا عنده ثقافة، في حدا عنده فكر بيستخدمها بنكته أو بإشارات ما. قديش بتجرب كمان تخلي هذا الموارد شغالة أو بتشتغل على إنه تخليها شغالة وتضلك تضيف لحالك على مستوى قراءات على مستوى ثقافي عشان تقدر تحافظ على نوعية الإنتاج اللي الناس بتعرفك فيه كان. يعني ولا مرّة فكّرت فيها هيك، إن أنا يعني إذا باقرأ عشان ما فكّرتش فيها هيك، بس يعني باقرأ لإنّي باقرأ أو بس هذا الانشغال بالمسار هاد باخد وقت من قراءاتك لا، من لأ باقرأش عشان العروض. بس ما زلت محافظ تقرأ. ما هو يعني هاي إيش أنت بتقرأ أو بتحضر documentaries أو إمم. لإنه أنت هيك يعني لو هلأ باشتغل إشي تاني رح أضل هيك لإنه بتحب هيك، وعشان هيك باقول لك أنت بتنكّت شو أنت مش بتشتغل للنكتة، أنت بتحكي شو بتفكّر، كيف أنت بتشوف الدنيا، إذا أنا باشوف الدنيا من هذا المحل رح أكتب هيك، وقت عرض lockdown في ناس اعترضت، قالت لي: "أنت جاي تجيبنا تحكي لنا عن ولادك ومرتك؟" لأ يعني أكذب عليك أنا قعدت سنة في البيت. هذا محيطي، هاي الأشياء اللي شغلتني، هاي الأشياء اللي خلّتني أكتب، وكتبت عن هاي المواضيع اللي كلّياتنا عشناها، مش راح أخترع لك قصّة. أنا لمّا ال باكتب العرض، باكتب عن كيف أنا باشوف الدنيا هلّأ. كتاب ممكن يخلّي العرض كامل يتغيّر، إذا حسيت في موضوع interesting أكتر، بس مش عشان العرض باقرا لأ، يعني إذا باقرأ لإنه هيك أنا وراح أضل هيك، باتأمل يعني طول ما نظري منيح. شو قاعدة بتغيّر فيك هاي الأيام؟ وما قُلتش شو غيّرت؟ لإنه باعتقد إنه في كل إشي شي. هيك ongoing قاعد موجود. كل شي اختلف، كل شي قبل بطّل إله معنى. بدّي تفاصيل قدر الإمكان عينية، شخصية، خاصة. أول إشي صرت أقدّر كل شي أكتر من قبل، يعني صرت تحس يعني كل فكرة في إشي عدمي قاعد بيصير فينا، عم نصير هيك إنه ليه عايشين، شو في؟ وولادنا أكلوا في إشي بطّل، في إشي راح، يعني اللي شفناه واللي مرقنا فيه كشعب وبدي أسمح لحالي أحكي هاي الجملة مع إنه يمكن تزعّل ناس تانيين، يمكن ما أكلناهاش على جلدنا بشكل مباشر، مش ابني اللي اتقطّع يعني. بس باقدرش ما اشوفوش ابني، يعني غير إنه إحنا فلسطينية وغير إنه إحنا شعب واحد بيشبه ولادي كتير، يعني الولاد هاي كتير كانت تشبه. آسف. آه، آآ طبعًا كمان مرّة باشوفها شو مرقت الناس عن جد تحت على الأرض، بس كلّياتنا اختلفنا، نظرتنا للحياة، شو بنعمل قبل، شو بنعمل اليوم، شو معنى حتى اللي بنعمله، يعني زمان كنت أقول أنا عملنا معرض عشان فلسطين، اليوم بتحسه تافه، طلعنا مظاهرة عشان تافه. كتبنا كذا صار كل شي تافه، بعرفش قد إيه بدنا وقت لنرجع نشعر بقيمة أشياء أقل من الدم. خلص. في لمّا بنكون نحكي على المستقبل بنحكي أحيانًا على أولادنا.
خلينا نوقف شوي دموي. اخ نختم يلا. ما بعرفش إذا بتوافقني، بس لما بنكون نحكي عن المستقبل بطلت أشوف فكرة المستقبل من شيء بنعكس علينا أو عجيالنا إحنا. بتعرف في بعض الأغاني اللي كانت زمان من السبعينات والثمانينات كانت بتحكي دائما عن الأجيال المستقبل وهيك. فإذا بدي أجرب أسألك عشان هيك أستدل على كيف بتشوف المستقبل بس على ناحية أولادك، عيلتك، شو بتحب أو كيف بتحب شكل الحياة اللي يعيشوها أو شو ما يشوفوش من اللي أنت شفته واللي أنت عشته؟ يلا انا بعد اللي بصير كل اللي شفناه عادي. يعني بعد بقول لك كل شيء قبل بطل له معنى. يا ريت يعيشوا زي ما عشنا، يا ريت المستقبل تبعهم يكون زي ماضينا، لانه يعني اللي بصير هلا مرعب، مرعب جدا. آه، ما زال اليقين موجود. يعني إذا رح يرجع الكل يعني. بس أيام صعبة. هاي أيام صعبة، تقيلة تقيلة على القلب، تقيلة كتير. ممكن بس تقدم المايك انت نتفة. بقدمه هين قدمته هيك. اه. بدي أرجع أسألك إياه معلش، أمم. بس هيك أمال أب لأولاده آمال أب لأولادي، بقول لك صرت وأمنيات أب أتمنى لأولاده. يعيشوا اللي عشناه. يعني كل واحد بده يعيشوا أولاده أحسن منه، أنا بتمنى يعيشوا اللي عشناه. إذا قدروا يعيشوا ماضينا بكل اللي مرقناه بالانتفاضة، كان جنة جنب اللي بصير. اسمع، قبل سنين في حوار برضو كان على سيرة الأولاد، وقلت لي جملة لليوم هيك بتضل علقة لأولادي، إنه أولادي مثلهم مثل أولاد الناس بس بضلهم أولادي. معادلة هلا كمان إنه أنت بتسافر بين برا وجوا، بتتحرك بين برا وجوا، عندك فرصة اختيار. مم. بتفضل فعليا أو بتحس أكتر إنه أو بتحب إنه أولادك يربوا جوا البلد ولا يربوا برا؟ ما هي كمان هاي صارت ديليما، بطلنا فاهمين. إذا كنت كل عمري نفسي يربوا جوا، أكيد لو بقدر أدخلهم ورائي تزبط ورائهم تزبط وكذا. لأنه بالآخر آه، أولاد الجيل الثاني من الناس المغتربة أزمة جذور مش بسيطة. الولد مش بس بده مدرسة وملعب، الولد كمان بده انتماء. وهذا الانتماء إشي أساسي بشخصيتك، يعني بتحتاجه زي الغذاء، زي الحب، زي العاطفة، بدك انتماء. فكتير صحي أكتر حتى للأولاد يكونوا ببلدهم، ببيئتهم، بمكانهم، بوين هم، وين شروشهم، وين جذورهم. بس هل بنقدر؟ بعرفش إذا بنقدر. هل بالوضع الحالي بتطالب حدا يحط أولاده جوا؟ والله ما بعرف. هل بتقول طب ليش أولادنا مش أولادك؟ مزبوط، معك حق. وهل أنا بدي ابني يكون غير أحسن من ابنك؟ بديش. ليه؟ فيش حدا عنده أجوبة هلا. فيش حدا عنده أجوبة. بعرفش وين بدي إياهم يكونوا. بديش إياهم يكونوا برا بهذا العالم الوسخ اللي بيحترمناش. بدي إياهم يكونوا مع الناس اللي زيهم. بس خربطة، فيش إلها جواب. اللي عنده جواب حقيقي منطقي دلنا هيك عارفه بالورقة والقلم يعني. بدي أترك لك المايك في تقارب، نترك المايك والله لكل حلو. ضيف. فيش. آه، شكرا كتير، كان لقاء جميل وهذا طويل بايخ. أنا محلك بقصقص منه أو بسرعه. اعمل هاي، اعمل يعني ايش بسموها، لا بعتقد لأنك سابقة تركيب، بيعمل فأقول بدينا نحكي مع علاء وبعدين عشان الناس تقدر تسمع الباقي يعني. لا، لأنك أنت يمكن متعول على الضبط، الإشي بساعة، عروضك بساعة، فمش يعني لو ضبط. قالوا لك عرض مفتوح بترتبك. طبعا لا، والناس تبدأ تزهق. فأنت عشان الناس تسمع يعني أسرع لهم إياه. الأول، يعني نعمل ما يسمعوه، لا بدينا نسترخي يعني ببدوا يسمعوا. هذاك الأول حكي فاضي، بتخيل أوكي. هم يعني. راح يسمعوا الأول وهم يقيموا لا، فعليا هم رح يسمعوا الأول ويروحوا، ما حدش رح يسمع هذا. لا لا. ف... هذا راح يضل. هذا بالذات راح يضل، راح يسمعوا الأول بعدين يحطوا رأيهم فعليا إنه كان لازم نسرع الإشي الأول ولا لا. آه بس هم لأنه راح يحبوك، راح أكل هوا أنا من وراء هذه الرسالة، أتأمل. ويقولوا لي كان لازم لا، نتسرع. سابقة والله. أول ربع ساعة ثلث ساعة بعرفش قد إيه كان هيك، 3 عجل مش مفروض بعدين
مرحبا لأ والله شوف جرّبها بتطلع كتير حلوة. اعمل كل أول تلت ساعة بتصير بتقارب، هي كانت فعلًا تقارب يعني، هيك ناس جاية تسترخي وبعدين بيبدأ الجد. إحنا إلنا يوم نتقارب ب ب أنا ب باحاول ما يعني حدش يعني ياخدها ب ب يعني بطريقة عارف حجاوي. إحنا 2 مش من نابلس. عاد والله المنظر رومانسي. يعطيك ألف عافية علاء، حبيبي، شكرًا حبيبي، لإلك شكرًا أحمد. أنا ويعطيك كنت ألف عارف عافية. هذا اليوم جاي من أول يوم بديت فيه أنت تتقارب مع الآخرين، وهيو إجا. آآ موفّق على كل شي بتعمله. بودكاست مهم جدًا، رح يزعلوا مرات الناس، يرضوا الناس، بس إذا بتزعّلش ولا حدا بتكون ولا حدا أصلًا أنت. دير بالك. أنا بدي أقول لك كمان مسارك لإلي مسار ملهم، باحبه كتير، وباحب كتير كيف في حدا بيبني إشي من يعني اللي باحكي لك إياه دايمًا هلّأ بدي أحكي، بيبني إشي دائمًا بالورقة والقلم، أو بيجتهد فعليًا قدر الإمكان بالورقة والقلم عشان يكون عنده هذه المنصة، وأنا باشعر إنه هذه المنصة كتير تعني لي، يعني على مستوى شخصي وعلى مستوى عام. باحب كتير إنه في عندنا هذا الفلسطيني الموجود اللي عم بلف عواصم عشان يحكي هذه الجملة أو يمرق هذه الجملة. حتى بالوضع اللي إحنا موجودين فيه أنا باعتقد إنه شيء أنتِ بتحبّش تعترف فيه بس أنا باشوفه، متل ما الإسرائيليين بيشتغلوا هاد الشغل وبيعملوا هذه الأفلام عشان يمرقوا جملة واحدة تتعلق بالمحرقة، إحنا اليوم فعليًا لازم نستغل كل منصة وكل مساحة عشان نمرّق الجُمل تبعتنا نقاتل على روايتنا، وأنا باعتقد اللي أنتِ قاعدة بتعملوه إشي كتير مهم، فشكرًا. شكرًا آخر جملة حرقت أخته للبودكاست أنت فيها. يعطيك ألف عافية. هلا، هلا باي. سلام.